السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في لايف جديد. معكم رحاب من جوهرة ريهام. المحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حي نرجس طريق سروق مدينة فاس، ولكن كنديروا لا ليفريزون لجميع المدن المغربيه من طنجه حتى للكويره غراتويتمون اي بالمجان. يعني كتشوفوا الارتيكل ديالكم اللي يعجبكم في هذا اللايف هذا، يكفي انكم ديروا ليه سكرين كتصيفطوه لينا لا باج فيسبوك ولا في واتساب، ومن بعد كنصيفطوه لكم حتى للمدينه فين نتوما كتواجدوا، ولا ليفريزون كتكون فابور يعني بالمجان. فمرحبا بكم معنا في هذا اللايف. فوالا مرحبا بعبد الوهاب، كذلك ايوب، ريما، دلال، سالو الزين. اهلا ريما، صافا لاباس عليك؟ توحشتكم بزاف. بون كاع الناس اللي طالعين دابا معنا في اللايف، عافاكم ما تنساوش بارطاجيو لو لايف اون ماكسيموم، حيت فريمون غبرنا عليكم في اللايفات. داكشي علاش بغيتكم تبارطاجيو مع فو زامي في لي مور في لي جروب افيك تو، باش هكا الناس اللي مولفين كيشوفوا معنا لي لايف يدخلوا حتى هما يشوفوا معنا اللايف. حسين مرحبا بك خويا، طالعين دابا معنا في اللايف، عافاكم ما تنساوش بارطاجيو لو لايف. فوالا كيف قلت لكم في اللايفات، داكشي علاش بغيتكم تبارطاجيو مع فو زامي في لي مور. ايا رجاء السلام، مرحبا بك ايا معنا في اللايف. بون كيف قلت لكم فالمحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حي نرجس طريق سفرو في مدينه فاس. وكيف قلت لكم الا عجبتكم شي حاجه يكفي انكم ديروا لها سكرين صيفطوها لينا لاباج فيسبوك اللي غنخليها لكم ايبانغلي في لي كومونتير، ولا على الرقم تالي 0661 72 24 79. هذا هو الرقم ديالنا. فاتي ارتيزان مرحبا بك فاتي ارتيزان، توحشتكم بزاف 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 البنات فريمون. السلام عليك، كيف احوالك؟ دريس حداد صافا الحمد لله، يسول فيكم الخير. نتمنى حتى نتوما تكونوا كلكم بخير وعلى خير، و تكونوا كدوزوا الكونفينمون على خير يا ربي. فريمون توحشناكم بزاف، وكيف العاده جينا وجبنا لكم الجديد. يعني دائما مع مجوهرات ريهام عندنا الجديد وشي حاجه هميزات زوينين بزاف. فريمون البنات نيزيتي با داشتي لوغ دابا، يعني ما ترددوش انكم تشريو الدابا، حيت فريمون كاينين هميزات زوينين بزاف، وهذا النهار غادي نوريكم في هذا اللايف هميزات فنين. بون انا غنخلي لكم لاباج ديالنا ايبانغلي في لي كومونتير باش اللي بغا شي حاجه يدخل. فوالا بيجو ريهام، ها هو انا نخليه لكم هنا. فوالا غنبداو. عافاكم ما تنساوش تبارطاجيو معنا لو لايف او ماكسيموم مع لي زامي ديالكم في لي مور في لي جروب في كلشي. السلام عليكم، كيف الاحوال؟ شحال ديال الجرام؟ شحال واصل دابا الجرام اخويا ياسين؟ 400 درهم. 400 درهم دابا داير الجرام. فوالا هيا ايبانغلي في لي كومونتير لاباج ديالنا. بون غندوز نوريكم البنات هادشي اللي انا لابسه دابا، فريمون زوينين بزاف. هاد لونسومبل اللي انا لابسه بيوريها ريما دلال، ما عرفتش علاش الفيديو مضبب شويه. شوفوا معايا دابا البنات واش مزيان. جو بونس بلي دابا مزيان انا مسحت لاكام. ازاي اشتري؟ بلبل خليفه مرحبا بك بلبل خليفه من المتتبعات ديالنا. حبيبتي حنايا كنديروا لا ليفريزون فقط في المغرب، ما كنديروش برا المغرب. يعني يكفي الا كان عندك شي واحد هنايا في المغرب يصيفط لينا، وحنا غنصيفط لينا في لاباج ديالنا فيسبوك بيجو ريهام كي ايبانغلي في لي كومونتير، ولا يصيفط لينا في واتساب على رقم تالي 0661 72 24 79. هذا هو الرقم ديالنا ديال الواتساب. كنصيفطوا ليه لارتيكل اللي يعجبو حتى المدينه اللي كيتواجد فيها، وفابور كيكون التوصيل. حبوبه صافا توحشتك بليز، غادكو قديم يكون فيه 11 غرام. شهرزاد مصرفي حبيبتي انا توحشتكم بزاف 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 والله العظيم فريمون، وداكشي علاش ما قديناش نطولوا عليكم الغيبه. واش ما بقاش الحجر الصحي فاس؟ نو مازال كاين الحجر الصحي، كاين الكونفينمون، ولكن كيف ما كتعرفوا حنايا كنديروا يعني داك كان لي بريكوسيون، داكشي اللي كطلب منا السلطات حنا كنطبقوهم. وبيان سور حنا في المحل ديالنا دونك ما غناديو حتى شي واحد وما غادي يادينا حتى شي واحد. وبيان سور حيت توحشناكم وحيت كنبغيو لكم دائما الجديد، وبغينا نوريكم دي زارتيكل زوينين افيك دي بون بري.
داكشي علاش كنطلعوا لايف. وبيان سور كيف كنت كنقول لكم من قبل كاع ما يكون الكونفينمون، حنا في دارنا وانتم في داركم، يعني حنايا غير في لي ريزو سوسيو، هذا غير لايف يعني بعاد على بعضياتنا، ما غناديوكم ما غتاديونا. وبيان سور باش تاخذوا الهميزات باسمنه جد مناسبه. رضوان السلام اختي، شحال واصل الغرام؟ مرحبا بك خويا رضوان. الغرام دابا داير 400 درهم اللي هي 8000 ريال بالنسبه للجديد. زي او دي الحمد لله على سلامتك، الله يسلمك خويا الهلا يخطيك، ميرسي بوكو. فينكم حنا كنتواجدوا في شارع الوفاء حين نرجس طريق صفرو في مدينه فاس في المغرب. فوالا هذا هو العنوان ديالنا. ناديه توزي مرحبا بك ناديه معنا في اللايف. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، يحفظك يا رب. معك اختك ناديه، رمضان كريم. انا مقيمه فرنسيه، انا بغيت رقم الهاتف وشكرا. ناديه توزي مرحبا بك حبيبتي، مرحبا بالناس ديال فرنسا والجاليه المقيمه بالخارج. انا غنخلي لكم نيميرو تليفون ايبانغلي حتى هو في لي كومونتير. فوالا هو 06 61 72 24 79. هذا هو الرقم ديالنا. يكفي انكم تصيفطوا لينا ميساج وحنا نصيفطوا لكم داكشي اللي بغيتو حتى لعندكم. فوالا البنات هو دا نيميرو التليفون ايبانغلي في لي كومونتير هو ولا باج ديالنا فيسبوك. يعني حتى الا شفتوا شي حاجات ما يمكنناش نعرضوهم ديال المحل كاملين في هذا لو لايف، حيت كل لايف كيتخصص بشي حاجه. دونك تقدروا تدخلوا لاباج غادي تشوفوا دي لايف قدام، وسي كاينين تما لي فوتو ديال بزاف ديال لي زارتيكل زوينين بزاف وباسمنه جد مناسبه. وحشينا الهلا يخطيك بولبولا، ميرسي بوكو الهلا يخطيك، حتى انا توحشتكم بزاف بزاف والله العظيم ربي اللي شاد. واش اختي اللي فيه 8 غرام شحال يساوي؟ اللي فيه 8 غرام على حسب 400 درهم الغرام، وشفت ضرب 400 في 8 غادي يعطيك لو بري ديال لارتيكل اللي خديتي. فوالا غندوز نقول لكم لي بري ديال هادشي اللي انا لابسه دابا. كيف ما كتشوفوا انا لابسه هاد لونسومبل اللي كيجي تري شيك بزاف. بيان سور راني دايره لكم لا سورتي. هنايا كاين لو بلو روا الازرق كيف ما كتشوفوا في لي بوكل دوغاي. هانتوما شوفوا معايا كاينه هاد لا بيرل هنايا زوينه بزاف، وهنايا فيه هاد دايره بدي دي بتي بيرل حجيرات صغيورين بيان سور خفاف. فاتي ارتيزان نسيت ما باركت لك رمضان، الله يبارك فيك حبيبتي فاتي، علينا وعليك حتى نتوما باش كتمنوا ان شاء الله يا ربي بالصحه والسلامه وتكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرام رؤيا مرحبا بك مرام. سلام اختي. ريهاد غادكو قديم يكون شي يدي ولا 11 غرام؟ ما كنديروش القديم حبيبتي، حنايا كنديرو هنايا فقط جديد. لا كنديرو فقط كنديرو غير يعني الذهب جديد، ما كنديروش القديم. يعني الا بغيتي شي حاجه في جديد مرحبا حبيبتي، كاينين سنسلات ديال الغادكو ولكن جداد حيت ما كنديروش القديم. بوتينه محمد مرحبا بك معنا بوتينه. البنات راه كاينه اون كونيكسيون داكشي علاش ما كيبانش لكم اللايف مزيان. شوفوا دابا وردوا عليا واش كيبان شويه ولا والو. فوالا كيف قلت لكم هاد لونسومبل اللي انا دايره كيف ما كتشوفوا فيه لا باغ الخاتم اللي فيه هاد لا بير. نقرب لكم لا كام باش يبان لكم مزيان. اللايف ما واضحش. ماريا ديال مونت مرحبا بك معنا ماريا في اللايف حبيبتي. راه كاينه اون موفيز كونيكسيون بارتو، يعني عند كلشي ماشي غير عندنا حنايا. سي بور سا كتبان لكم شي شويه الصوره ما واضحاش. عافاك لو مارياج اللي دايره شحال؟ ريما دلال مرحبا حبيبتي. انا غادي نقول لك لو بري. فوالا كيف ما كتشوفي معايا هاد لا باك دو مارياج كاري كيف ما كتشوفي غزال بزاف صحيح فريمون الذهب ديالو غزال، وحتى الخدمه اللي مخدوم نقيه بزاف. فوالا نقرب لك لاكام باش يبان لك. فيه هنا هاد لي بتي بيرل ولكن كيف ما كتعرفوا خفاف ما كيوزنوش، والخاتم ثقيل فريمون البنات. وفي الشوفه كيجي غزال بزاف كيف ما كتشوفوا كيجي عامر في اليد. انا بعدا من شخصيا كيعجبوني هاد لي جونغ ديال لي مارياج كاري بحال هكا كيجيو تري شيك و ان ميم طون اونيك. يعني ماشي ما مجلطينش بزاف. هادشي اللي بغيت نقصد لكم، يعني قلال بزاف وكيجيو تري شيك. فوالا فالثمن ديال هاد لا باك دو مارياج فريمون جد مناسبه البنات. 56000 ريال يعني رخيص بزاف، واللي هي 2800 درهم اللي هي 2800 درهم. هذا هو الثمن ديال هاد لا باك دو مارياج 2800 درهم او بيان 280 اورو اللي هي 280 اورو ولا 2800 درهم، واللي هي بيان سور 56000 ريال مغربيه. ضياء واياد بوريدي مرحبا بك معنا ضياء حبيبتي. فلو جو بونس حبيبتي غير من لا كونيكسيون حيتاش راني مسحت لك ان بليزيور فوا، دونك غتكون من
لا كونيكسيون بوتينا محمد، اللهم بارك. السلعه ديالكم غزاله ما شاء الله بالتوفيق. امين حبيبتي اللي خدك بوتينا، ميرسي بوكو، هذا من فضل ربي. فريمون لي كومونتير الزوينين ديالكم كيفرحونا بزاف وكيخليونا اننا دائما نجيبوا لكم دي زارتيكل زوينين افيك دي بون بري. فوالا كيف قلت لكم البنات، هاد لا باغ د مارياج اللي انا دايره الثمن ديالو جد مناسب، كيبقى ب 56000 ريال اللي هي 2800 درهم، 2800 درهم. ثمن جد مناسب فريمون البنات، والله العظيم كيجي غزال في اللبسه، وانتم كتشوفوا بيان سور على عينيكم كلشي. فوالا فهذا هو الثمن ديال هاد الخاتم. كيف قلت لكم نرجع للثمن ديال لونسومبل اللي انا لابسه. فوالا شوفوا معايا السلسله ديالو راها ديال الحصيره، وي ديال الحصيره، وفيه هاد فوالا التعليقه كيف ما كتشوفوا حتى هي في بحال الشكل ديال لي بوكل دوغاي ولا باغ. فوالا شوفوا معايا فريمون غزاله بزاف البنات، ولا كولور بلا ما نحتاج نشكرها لكم، البلو غوا كيجي غزال بزاف. وبيان سور الا كنتو لابسين شي حاجه في هاد لا كولور هذا سا تري جولي. والثمن ديال هاد لونسومبل كامل الناس كيبقى ب 5800 درهم، 5800 درهم اللي هي 116000 ريال. هاد لونسومبل اللي كيتكون من لي بوكل دوغاي كيف ما كتشوفوا ثقال وكيجيو فنين في اللبسه هانتوما البنات، مع لا باغ. غنقرب لكم الخاتم باش تشوفوه، فريمون تري شيك، يعني شي حاجه اللي براتيك تقدروا تلبسوها فاش تكونوا خارجين هكا، وبوركوا با حتى الا كنتو في شي سواري ولا معروضين ولا شي حاجه، فريمون كيجيو فنين بزاف هاد لونسومبل هذا. والثمن ديالو جد مناسب، كيبقى ب 116000 ريال اللي هي 5800 درهم، 5800 درهم، واللي هي 116000 ريال. هذا هو الثمن ديال هاد لونسومبل كامل اللي كتشوفوا. فوالا البنات اللي معنا في اللايف ما تنساوش تبارطاجيو او ماكسيموم اللايف مع في لي مور افيك فو زامي، في لي جروب افيك تو. شيماء محجوبي، مرحبا بك معنا شيماء محجوبي. لي بغاسلي اللي في يديك شحال مرحبا حبيبتي. ها انت شوفي معايا هاد لي 3 براسلي اللي انا دايره ديال فان كليف، فريمون كيجيو زوينين بزاف كيف ما كتشوفوا. فيهم لي بوكل، لي بتي بوكل في الجنيبات كيف ما كتشوفوا دايرين بهم، وهنا هاد لي بتي موتيف كيف ما كتشوفوا كيجيو فنين بزاف. هما بثلاثه بهم كيبقاو 1,170,000 ريال، 1,170,000 ريال اللي هي 18500 درهم، 18500 درهم. هاد لي 3 براسلي كيبقاو 18500 درهم، 18500 درهم، ou bien 1,170,000 ريال اللي هي 1850 اورو، 1850 اورو. هاد لي 3 براسلي نقرب لكم لاكام باش تشوفوا لا كاليتي ديالهم. فان كليف بيان سور راكم عارفينهم تري توندونس، هما اللي خارجين هاد العام، والثمن ديالهم كيبقى جد مناسب، 1,170,000 ريال اللي هي 18500 درهم، ou bien 1850 اورو اللي هي 1850 اورو، ولا 18500 درهم. هذا هو الثمن ديال لي 3 براسلي. شهرزاد متوكل، مرحبا بك معنا شهرزاد. سلام مرحبا حبيبتي. ناديه توزي، انا مني ننزل المغرب غنجي عندكم، وشكرا انتي زوينه الله يحفظك يا ربي. ناديه توزي ميرسي حبيبتي ليلي خدك، ميرسي بوكو. مرحبا بك عندنا في المغرب، وكذلك مرحبا بك عندنا في مدينه فاس وفي المحل ديالنا، فمرحبا بك. وغير تجي ان شاء الله غادي يكون نديروا لك زعما اسمنه جد مناسبه بيان سور كيف ما كنديروا لكاع لي كليون ديالنا. سهام خبزه، وريني شي خاتم خفيف حبيبتي. سهام شوفي معايا هاد لاباك اللي انا لابسه هنايا فريمون غزال بزاف، ولكن غنزيدو نوريوك مارياج ولا دي موديل. سهام حبيبتي واش بغيتي في لي مارياج يعني شي حاجه ديال الزواج، ولا بحال هكا وحدات بحال هذا مثلا اللي دايره ولكن ما يكونش ديال اونسومبل؟ جاوبيني في كومونتير باش نوريك داكشي اللي بغيتي. سهل سناء براسلي اللي دايره بغيت واحد ثمن حبيبتي هما بثلاثه بهم كيبقاو 18500 درهم، 18500 درهم اللي هي 1,170,000 ريال. ولكن نقدروا نقولوا لك الثمن ديال واحد، واخا حنا نورمالمون ما كنفصلوش على بعضياتهم، ولكن 6500 درهم الا بغيتي غير واحد كيبقى ب 6500 درهم. فوالا البنات هذا واحد بوحدو كيبقى ب 6500 درهم، وبثلاثه بهم كيبقاو 18500 درهم، 18500 درهم اللي هي 1850 اورو اللي هي 1850 اورو. فوالا هذا هو الثمن ديال واحد البراسلي.
كيف كنقول لكم البنات ما تنساوش عافاكم لو بارطاج او ماكسيموم اللايف باش يشوفوا حتى لي زامي ديالكم ويستافدوا معنا من هذا اللايف. رضوان سلام اختي، معك رضوان مقيم اسباني في الناظور، نشوف اللي عجبهم في الدار ونصيفط لك العنوان في الناظور باش تصيفطيه لي. مرحبا خويا رضوان، مرحبا على الراس والعين، مرحبا بالناس ديال الريف ومرحبا بالناس ديال الناظور وكذلك الناس المغاربه المقيمين بالديار الاسبانيه الفرنسيه ايطاليا فين ما كنتو. مرحبا بكم، مرحبا خويا. تعجبك شي حاجه اللايف راه كيبقى اونغيستري في لاباج كي ايبانغلي في لي كومونتير اللي هي بيجو ريهام، راني دايرها ايبانغلي في لي كومونتير. تقدر تدخل تما تشوف لي فوتو، تشوف هاد اللايف تعاود توريه لما لين الدار. والى عجبتك شي حاجه يكفي انك تصيفط لينا في الرقم تاعي 0661 72 24 79 وحنا كنديروا لا ليفريزون لجميع المدن المغربيه. يعني غنصيفطوا لك لارتيكل اللي عجبك اخويا رضوان حتى حتى لعند ما لين الدار في الناظور. فوالا ياسين حسني مرحبا اخويا. فوالا نور فتيحي مرحبا بك معنا حبيبتي نور. شحال فيهم من غرام البراسليات حبيبتي؟ راهم تقال، راهم موازنين. جو بونس كيمشيو بلي موديل داكشي، ولكن راه تقال. والا بغيتي شحال زعما بالضبط دوزي بريفي تما نقولوا لك بالضبط. فوالا فاتي ارتيزان بيشو شاكر مرحبا افيك فاتي ارتيزان. ناديه توزي شكرا جزيلا، الله يحفظك الله يحفظك. ميرسي بوكو حبيبتي ناديه، ربي يخليك لي يخطيك. فوالا نور فتحي جاوبيني اختي شحال فيهم من غرامات البراسليات؟ حبيبتي قلت لك دوزي بريفي الا بغيتي تعرفي بالضبط شحال فيهم من غرام هاد لي 3 براسلي. بون لو بري ديالهم راه باين كيف قلت لكم، كيبقاو بمليون و170 الف ريال اللي هي 18500 درهم 18500 درهم او بيان 1850 اورو. هذا هو الثمن ديال لي 3 براسلي. سينون بغيتو غير واحد البراسلي كيبقى ب 6500 درهم 6500 درهم. فوالا هذا هو الثمن ديالو ديال الخطبه ويكون خفيف وسامبل. سهام خوزه مرحبا حبيبتي خليك معايا خويا. خاتم ديال الخطبه ولكن يكون شويه سامبل وخفيف. فوالا غندوز البنات شنو اللي ما قلت لكمش لو بري ديال السلسله ديال الحصيره بزيم. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا البنات هاد السلسله غزاله بزاف كيف ما كتشوفوا ديال البزيم و تري طوندونس. ديجا عندها الغورميت ديالها، كاينين لي غورميت عليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. والثمن ديالها وكيف ما كتشوفوا معايا صحيحه بزاف وغزاله ما تخافوش عليها، يعني تقدروا ديروها دائما في عنقكم. شحال السلسله اللي في عنقك؟ ناديه ال مرحبا بك ناديه ال حبيبتي. صراحه عندكم موديلات غزالين والله ربي يخليك حبيبتي نور فتحي مرحبا في اي وقت. كيف قلت لكم كتشوفوا معايا هاد السلسله هادي فريمون غزاله بزاف والثمن ديالها جد مناسب، كتجي في اللبسه فنه تري طوندونس. هاد العام هذا راكم عارفين بلا ما نحتاج نشكر لكم هاد لو موديل اللي فريمون قليل بزاف في السوق، يعني ما غاديش تلقاوه عند نامبورط كي، حيت فريمون زوين بزاف والثمن جد مناسب ديال هاد السلسله. نسينا ما درناش لو بري ديال فانا نحيدها. سمحوا لينا البنات ما شفناش شحال الثمن ديالها. انا دابا غنقول لكم فوالا خليكم معايا. براسليات فنين فاتي ارتيزان اللي اختك حبيبتي ميرسي بوكو. فين غبورك فاتي؟ نجيب المؤمن بغيت شي سلسله تكون بثمن مزيان. نجيب المؤمن مرحبا خويا، كاينين سلسلات بثمن جد مناسب خفاف ثقال، قول لي غير لو بري اللي يناسبك وانا نجبد لك ونوريك كاع داكشي اللي بغيتي. مرحبا. 8300 درهم 8300 درهم. فوالا البنات 8300 درهم. هاد السلسله البنات ديال الحصيره والبزيم غنقربها لكم لاكام باش تشوفوها مزيان. فوالا هانتوما شوفوا معايا فريمون ثقيله بزاف البنات وصحيحه. هانتوما شوفوا معايا كيفاش غليظه من هنا وصحيحه والخدمه ديالها متقونه بيان سور بلا ما نحتاج نشكر لكم السلاسل ديال الحصيره. وهذا لو موديل ديال البزيم تري طوندونس هذا العام هما اللي خارجين كيف قلت لكم والثمن ديالها جد مناسب، كتبقى ب 8300 درهم هي 8300 درهم واللي هي 160 الف ريال. هذا هو الثمن ديال هاد السلسله. فوالا ميرمار
ياك جد مناسب. وي حبيبتي فهاد السلسله الثمن ديالها فريمون والله جد مناسب اللي هو 8300 درهم اللي هي 8300 درهم واللي هي 160 الف ريال. فوالا كيف ما كتشوفوا ثقيله وصحيحه يعني ما تخافوش عليها لا تقطع عليها حتى شي حاجه ديال ديما. فوالا هذا هو الثمن ديال هاد السلسله. هادشي سير يلا سير نرجعها للناس باش تبقى تبان لكم. والله ما عندي 200 درهم. كيف ما كتشوفوا راه بحال ديما الناس كنزيرهم باش كيبانوا لكم في لاكام. جو بونس قلبتها ولا لا هي هذه. فوالا كيف قلت لكم فالسلسله ديال الحصيره والموديل ديال البزيم كتبقى 8300 درهم و 1300 درهم اللي هي 160 الف ريال. وهذوك البراسليات اللي في يديك شحال؟ هدى خليل مرحبا حبيبتي هدى. بون هاد لي 3 براسلي 20 كليف اللي كتشوفي معايا هنا كيبقاو بثلاثه بهم 18500 درهم 18500 درهم واللي هي 1,170,000 الف ريال. هادو بثلاثه واحد كيبقى ب 6500 درهم 6500 درهم. هذا هو الثمن ديال براسلي 20 كليف واحد. فرد خاص انا اختي انا ياسين نفس بغيت براسلي ديال العنق بسميه واش نلقاه عندكم جاوبيني عافاك. اوكي مرحبا خويا فرد خاص مرحبا بك مع ياسين بيتو راك قلتي لي سميتك في كومونتير. بون كاين اخويا كاع داكشي اللي بغيتي وحتى الا ما كانت شي حاجه نقدروا نصايبوها لك ولا نجيبوها لك سور كوموند. بغيتي السلسله فيها سميه مرحبا كاينين دوز بريفي ولا هو دا الرقم ايبانغلي بغيت بسميات ما كاينين شخصي اخويا كاينين ناس بسميات دوز بريفي هو دا الرقم ايبانغلي في لي كومونتير 06 61 72 24 79 وتما نهضروا زعما في التفاصيل. والا بغيتي شي حاجه نجيبوها لك مرحبا. صباح سبوحه مرحبا بك معنا صبوحه. هادوك البراسليات اللي في يديك شحال اختي؟ مرحبا حبيبتي. هاد 3 براسلي 20 كليف كيف ما كتشوفي معايا كيبقاو ب 18500 درهم اللي هي 1,170,000 ريال. هادو بثلاثه كيبقاو ب 1,170,000 ريال. سينون بغيتي غير واحد فكيبقى ب 6500 درهم 6500 درهم. فوالا هذا هو الثمن ديال لي 3 براسلي بسميات ما كاينينش اختي. خويا الا كيف قلت لك راه الا بغيتيهم نقدروا نصوبوهم لك ولا نجيبوهم لك سور كوموند مرحبا غير دوز بريفي وتما نهضروا في لي ديتاي. فين كاين اختي؟ واش مراكش جمال غفار؟ نو خويا حنايا كنتواجدوا في حي شارع الوفاء حي النرجس طريق صفروف مدينه فاس ولكن كنديروا لا ليفريزون جميع المدن المغربيه من طنجه حتى لكبيره غراتويتمون اي بالمجان. يكفي انك تشوف لارتيكل اللي يعجبك في هذا لو لايف كدير لي سكرين كتصيفطوا لينا بليتو لاباج فيسبوك هي ايبانغلي في لي كومونتير اللي هي بيجو ريهام ولا على الرقم تالي 06 61 72 24 79 في واتساب وتما كنهضروا في لي ديتاي. كتخلي لينا سميتك كنيتك لادريس ديالك وكنصيفطوا ليه حتى للدار حتى لعندك حتى كيوصلك. فوالا خواتم الزواج لطيفه سلام اختي بغيت السلسله رقيقه الثمن ديالها شحال؟ مريم الشهر حبيبتي موجودين سلسلات غير قولي لي انت جهدك اش في الثمن حيتاش عندنا من 1000 درهم وانت طالعه حتى ل 10000 درهم وما فوق. فوالا سهام خبزه خاتم اختي. وي حبيبتي هما محطوطين هنا قدامي الخويتمات انا غنوريهم لكم دابا ديال المارياج خفاف. بالنسبه لاختي لطيفه تانتي بغيتي خويتمات ديال المارياج هما قدامي حطاهم باش نوريهم اللي صراحه طوب. فرد خاص ذوقك الصراحه طوب وبالتوفيق. ميرسي بوكو لي خطيكم. دائما كيف ما عودناكم كنديروا الذهب ديال 18 كره بجوده عاليه وباثمنه زيد مناسبه راكم عارفين ما كنزيدوا ما والو. السلسله ديال الحصيره متوسطه مريم الشار السلسله ديال الحصيره متوسطه موجودين حبيبتي. غير خليك معايا في اللايف نكمل هاد لي زارتيكل اللي قدامي ونوريك السلسلات ديال الحصيره اللي بغيتي. بون نذكرك اختي بالثمن ديال هذه اللي انا دايره في عنقي دابا حتى هي زوينه بزاف وثقيله وكيف ما كتشوفي موديل ديال البزيم تري طوندونس هذا العام والثمن ديالها جد مناسب فهي كتبقى 8300 درهم اللي هي 160,000 ريال بليتو. هذا هو الثمن ديال السلسله. مرحبا شكرا ليكي جمال غفار مرحبا خويا افيك بليزير. اختي الذهب شحال داير الغرام؟ عبدو خويا واصل 400 درهم 400 درهم اللي هي 8000 ريال الغرام. فوالا
كربوج. فوالا كيف قلت لكم البنات، نعاود نذكركم بالثمن ديال هاد لاباك مارياج اللي انا دايره هنا، كيبقى ب 56000 ريال اللي هي 2800 درهم 2800 درهم. غندوز نوريكم هاد لاباك د مارياج كي سامبل و اون ميم طون تري شيك. هانتوما شوفوا معايا الثمن ديالو جد مناسب. نقرب لكم لاكام باش يبان. بالنسبه للبنات اللي كيسولوا على خواتم ديال الخطوبه ولا ديال الزواج خفاف وسامبل واثمنه جد مناسبه، فهذا كيبقى ب 2100 درهم 2100 درهم اللي هي 42000 ريال. انا نلبسو باش نوريكم. شوف لي هاد السلسله ديال الحصيره، قول له واش بغيتيها بالبونطونتين ولا بلاش. بالنسبه لمريم الشعر، حبيبتي السلسله ديال الحصيره واش بغيتيها بالبوندونتيف ولا بوحدها؟ حيت انا جبتهم ليك وانا نوريهم ليك دابا. فوالا شوفوا معايا البنات كيفاش كيجي هاد الخاتم تري شيك تري سامبل اون ميم طون غزال بزاف. الثمن ديالو جد مناسب، كيبقى ب 2100 درهم 2100 درهم اللي هي 42000 ريال. فوالا بغات لي في يديك شحال الواحد خديجه توليه هادي 2400. هذه السلسله الحصيره متوسطه. هانتي اختي مريم الشهر، هذه السلسله ديال الحصيره متوسطه كتبقى ب 2400 درهم 2400 درهم. هانتي 48000 ريال فريمون زوينه بزاف، راها غليظه وثقيله وزنه، كتبقى ب 48000 ريال. فوالا هذه كتبقى ب 48000 ريال كيف ما كتشوفوا معايا. هانتي اختي مريم السلسله ديال الحصيره متوسطه كتبقى ب 48000 ريال. كيف قلت لكم البنات، فهاد لاباك د مارياج اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 42000 ريال اللي هي 2100 درهم 2100 درهم 2100 درهم كيف ما كتشوفوا معايا. وثمن جد مناسب، كيجي تري شيك كيف ما كتشوفوا. غندوز نوريكم واحد لاباك د مارياج اخر حتى هو ثمن جد مناسب. فوالا هانتوما شوفوا معايا، حتى هذا كيجي تري شيك زوين بزاف البنات، والثمن ديالو زوين، كيبقى ب 48000 ريال اللي هي 2400 درهم 2400 درهم 2400 درهم هي 2400 درهم، او بيان 240 اورو اللي هي 240 اورو ولا 48000 ريال. فوالا هذا هو الثمن ديال هاد لاباك. بالنسبه للبنات اللي كيسولوا على خويتمات سامبل و صغار، غنزيد نوريكم البنات هذا حتى هو زوين بزاف. فوالا شوفوا معايا كيجي حتى هو تري شيك و سامبل اون ميم طون، ثمن جد مناسب. فوالا شوفوا معايا كيبقى ب 36000 ريال. اختي بغيت نباله، مرحبا حبيبتي الهام صفوه. نباله هو براسليك حبيبتي. كاينين هادو ديال فان كليف اللي انا لابسه هنايا كيف ما كتشوفي بثلاثه بيهم كيبقاو 18500 درهم اللي هي 1,170,000 ريال. ولكن الا بغيتي غير واحد كيبقى ب 6500 درهم 6500 درهم. و الا ما بغيتيش زعما هاد لو ستيل هذا نقدروا نوريوك دوطخ زعما ستيلات واحد اخرين. خلي لي كومونتير قولي لي واش بغيتي شي حاجه بلديه ولا روميه. بشرى فوليلي مرحبا بك معنا بشرى حبيبه ديالك اللي زوينين. الله يحفظك ربي يخليك حبيبتي بشرى لي يخطيك ميرسي بوكو عويناتك اللي فنين. الهام صفوان مرحبا حبيبتي خليك معايا. غير عافاك قولي لي في كومونتير واش بغيتي براسلي رومي ولا شي حاجه بلديه باش نعرف شنو نوريك. بغيت شي توينغات الماما شحال الثمن؟ ايوب حلمي مرحبا خويا. كاينين على حسب انت وجهدك، قول لي لو بري اللي يناسبك وانا نجبد نوريك حلقات فداك لو بري اللي جهدك نتايا، حيت كاين بزاف ديال الموديل، كاين ثمن قليل خفاف ثقال طوال على حسب. فوزيه بن مرحبا بك معنا فوزيه. باغي براسليات مخرمين كاينين حبيبتي فوزيه خليك معايا. ايمان تبارك الله الله يبارك فيك حبيبتي ايمان ميرسي بوكو. فوالا كيف قلت لكم فهاد الخاتم اللي انا لابسه بلوتو هنا كيبقى ب 36000 ريال. هذا ديال المارياج تري سامبل او ميم طون شيك اللي هي 1800 درهم 1800 درهم. هذا هو الثمن ديال هاد الخاتم. غندوز نوريكم هذا حتى هو البنات زوين بزاف.
خفيف يعني سامبل والثمن ديالو جد مناسب. فوالا وكيبقى ب 2000 درهم 2000 درهم اللي هي 40000 ريال. فوالا هذا هو الثمن ديال هاد لاباك د مارياج. كيف ما كتشوفوا معايا البنات كيجي زوين بزاف في اللبسه، وكيف دائما كنقول لكم تو سكي سامبل اي بو. بغيت نبالات اعراض تقليديه. الهام صفوان خليك معايا حبيبتي نكمل هاد لي زارتيكل اللي قدامي ونوريك نبالات بلديين. يديك لي زوينين اختي سيما بيلا. ميرسي حبيبتي اللي خدك عويناتك اللي فني. البراسليات اللي في يديك فيك ما فهمتش الكومونتير ديالك، ولكن مجيد الاطراسي خويا هانسا شوف هاد لي 3 براسلي 20 كليف كيبقاو 1,170,000 ريال اللي هي 18500 درهم 18500 درهم اللي هي 1,170,000 ريال. هذا هو الثمن ديال هاد لي 3 براسلي كيف ما كتشوف. سينون بغيتي غير واحد كيبقى ب 6500 درهم 6500 درهم. هادوك لي 3 د 20 كليف شحال براسليات ديالهم وشحال من غرام. رجاء باش تشري حبيبتي كيف قلت لك هاد لي 3 كيبقاو ب 18500 درهم 18500 درهم اللي هي 1,170,000 ريال. سينون بغيتي غير واحد كيبقى ب 6500 درهم 6500 درهم. هذا هو الثمن ديال براسلي واحد. الغرام حبيبتي دوزي بريفي ما نقدر نقول لك بالضبط حيت هادو كيمشيو بلي موديل. زهره البكوري سلام لي سوتوار وشكرا. مرحبا حبيبتي زهره. خليك معايا في اللايف كنوري دي زارتيكل زوينين ابري ما نسالي هاد دي زارتيكل اللي قدامي ونوريكم لي سوتوار افيك بليزير. بغيت سرت الوليده عبد العاطي اسبانيا مرحبا بك خويا عبد العاطي. مرحبا كاينين السرات زوينين بزاف. الا بغيتي تقدر تدخل لاباج ديالنا فيسبوك هي ايبانغلي في لي كومونتير بيجو ريهام تما غادي تلقى دي فوتو للسراتل. الا عجباتك شي وحده نقدروا نصوبوا لك بحالها حيت كيف ما عرفتوا السراتل كيجيو كيتصوبوا سور كوموند حيت على حسب لا طاي وشحال من غرام وانت وجهتك اش في الثمن. فوالا تمام 1000 درهم. ايوب حمي 1000 درهم جو بونس كتهضر على توينغاس. مرحبا خويا خليك معايا في اللايف انا نوريك حلقات بهذا الثمن اللي بغيتي. اختي وري لي براسليات مخرمين. فوزيه بن مرحبا حبيبتي انا دابا غنوريهم لك خليك معايا. شحال كيدير براسلي ايمان حبيبتي براسلي واحد كيبقى ب 6500 درهم 6500 درهم. بالنسبه لي 3 براسلي كيبقاو ب 18500 درهم اللي هي 1,170,000 ريال. سماح الاندلسي حبيبتي توحشتك بزاف و صافا الحمد لله. انا كي بقيتي نتيا كي دايره مع الكونفينمون كي داير الصغيور كيكبر شويه كلشي صافا لاباس عليك غيبنا ياك توحشناكم بزاف والله العظيم. فوالا ايوب حمي الثمن الى كاينين. وي خويا ايوب غير خليك معايا عافاك في اللايف نكمل هادشي اللي خدامي ونوريك كاع داكشي اللي بغيتي غير خليك معايا عافاك. شحال الخاتم حميد الطيبي خويا هاد الخاتم اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 2000 درهم 2000 درهم هي 40,000 ريال كيف ما كتشوف تري سامبل و تري شيك. نكمل لكم دغيا البنات خواتم ديال المارياج اللي سامبل. هذا البلاص كيبقى ب 50,000 ريال اللي هي 2500 درهم 2500 درهم. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا. شيرين اف جي غابه سلام اختي عافاك. راه الفيديو ما كيبانش مزيان حبيبتي. كاينه اون موفيز كونيكسيون بارتو ماشي غير عندنا حنايا داكشي علاش كتبان لكم شي مرات لاكام فلو. شكرا بزاف. الهام صفوان مرحبا حبيبتي افيك بليزير. عبد الله موافي سلام مرحبا خويا. سهام سلام زوينين ميرسي بوكو. سليم شحال هادوك اللي هزه حبيبتي هزه بزاف ديال الحاجات قولي لي واش سناسل الخواتم لي براسلي شنو. فوالا شكرا مرحبا خويا عبد العاطي غير خليك معايا عافاك وفكروني مره بلي كومونتير حيت عندي بزاف ديال لي دوموند داكشي علاش خاصني كل واحد نوريه داكشي اللي بغا. ديك السلسله اللي لابسه بشحال زوينه. مريم لا مرحبا حبيبتي. هذه اللي انا لابسه هنايا ديال الحصيره فوالا ديال البزيم كيف ما كتشوفوا معايا ثمن جد مناسب ديالها كتبقى ب 8300 درهم 8300 درهم اللي هي 160,000 ريال. فوالا هذا هو الثمن ديال هاد السلسله اللي انا لابسه هنا. وبيان سور بلا ما نحتاج نشكر لكم السلاسل ديال الحصيره ونقول لكم بلي هاد لو ستيل ديال البزيم تري طوندونس هاد العام وهما اللي كاينين في السوق. فوالا بالنسبه لهذه اللي انا لابسه هنايا اون بلو روا اللي هذا اونسومبل اللي فيه لي بوكل دوراي بيضو
لاشين بوندونتيف و لا باغ كتبقى ب لونسومبل كامل كيبقى 116000 ريال 5800 درهم اللي هي 5800 درهم. الناس يستمتعوا ديك الميكرو قالوا لهم انت مغربيه ولا ماشي قالوا لهم مغربيه قالوا لهم منين انت اختي نينا تي ال ام كتبقى حنايا كنتواجدوا في شارع الوفاء حي نرجس طريق صفرو في مدينه فاس ولكن كنديروا لا ليفريزون لجميع المدن المغربيه من طنجه حتى للقويره. سيرين بغيت خاتمة الخطوبة عمر شيكاغو. مرحبا خويا عمر. كاينين خويتمات كاين هذا اللي انا دايره هنا كيف ما كتشوف الثمن جد مناسب كيبقى ب 2500 درهم 2500 درهم اللي هي 50000 ريال فوالا. و كاينين دوطخ موديل نزيد نوريك هذا حتى هو زوين بزاف ديال كاري فوالا كيف ما كتشوفوا معايا كيجي بلوتو قلبتو كيجي زوين بزاف والثمن ديالو جد مناسب. فهاد لاباغ اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 56000 ريال هي 2800 درهم 2800 درهم واللي هي 56000 ريال. عافاك ورينا سنيسلات شويه غلط بحال هذيك اللي في عنقك زوينه. سيرين اف جي غابه مرحبا حبيبتي. انا غنوريكم كاع داكشي اللي بغيتو غير خليكم معايا في اللايف وما تنساوش تبارطاجيو معايا اللايف او ماكسيموم افيك فوز امي في لي ميور ديالكم في لي جروب افيك تو فوالا. حميد الطيبي شحال الخاتم وي خويا هذا اللي انا لابسه هنا كيف قلت لك كيبقى ب 56000 ريال هي 2800 درهم 2800 درهم هذا هو الثمن ديال هاد لاباغ دو مارياج اللي انا لابسه. زموره مننا مرحبا بك معنا. واش سلعه مغربيه بيان سور خويا نور الدين سلعه مغربيه 100% 18 كا غا اللي هي 18 الكاره وبجوده عاليه بيان سور واسمنه جد مناسبه. اختي فين عندكم المحل؟ خويا المحل ديالنا كاين في شارع الوفاء حيت نرجس طريق صفرو في مدينه فاس ولكن كنديروا لا ليفريزون جميع المدن المغربيه من طنجه حتى القويره. يعني يكفي انكم تشوفوا شي حاجه في هذا لو لايف هذا ديروا ليها سكرين صيفطوها لنا لاباج فيسبوك هي ايبانغلي في لي كومونتير بيجو ريهام ولا على الرقم التالي 0661 72 24 79 كتخليو لينا سميتكم كنيتكم لادريس ديالكم كيوصل لكم لارتيكل اللي بغيتو حتى للدار عندكم. لبنى مشكور شفاني سلام زين صافا رمضان مبارك توحشناك الزين. لبنى مشكور شفاني حبيبتي ميرسي بوكو علينا وعليك حتى نتوما باش كتمناو ان شاء الله بالصحيحه والسلامه وكاع داكشي اللي بغيتو. حتى انا توحشتكم بزاف بزاف والله العظيم داكشي علاش جيت وجبت لكم الجديد كيف باولفناكم باثمنه جد مناسبه وبحيث توحشتكم ما قدرناش نزيدو نطولوا عليكم اكثر من هكا. لاباس الحمد لله وانتي لاباس عليك الله يحفظك. سماح ليلى اختك حبيبتي ميرسي بوكو. ماريا كلارا شحال كدير ديك السلسله اللي دايره اختي؟ مرحبا حبيبتي. السلسله اللي انا لابسه هنا كيف ما كتشوفي كتبقى 18300 درهم اللي هي 8300 درهم واللي هي 160000 ريال كيف ما كتشوفي ديال الحصيره وما نحتاجش نشكر لكم البنات السلاسل ديال الحصيره. وهذا لو ستيل ديال البزيم تري طوندونس هذا العام وهما اللي كاينين في السوق فوالا. شحال شريت لا بربر صحراء حبيبتي هذه اللي انا هذه ماشي سرت لها 3 ديال لي براسليت 6 ديال البراسليات كيبقاو ب1,170,000 ريال اللي هي 18500 درهم 18500 درهم 18500 درهم واللي هي 1,170,000 ريال. هذا هو الثمن ديال هاد لي 3 براسلي. سينو حبيبتي بغيتي غير براسلي واحد فهو كيبقى ب 6500 درهم 6500 درهم هذا هو الثمن ديال براسلي واحد وثلاثه بهم كيبقاو ب1,170,000 ريال. سينو بغيتي درت لها واحده اخرى اللي هي بلديه وشويه ثقيله على هادو فتقدري تقوليها لي جهدك اش في الثمن ونوريوك ستريت لاس فوالا. مهبوله امتي سلام مرحبا راك توب بارتي. ايمان اسكاويه ميرسي بوكو حبيبتي اللي خطيك فريمون لي كومونتير زوينين ديالكم كيفرحوني حتى نتوما فنين ما شاء الله عليكم ميرسي بوكو. لا يخطيكم سهام سيم سلام اختي. شحال السناسل حبيبتي كل حاجه وثمنها. فهذه اللي انا لابسه هنا ديال الحصيره وفيها البزيم عرفتي حيت لي كومونتير كيتعاودوا نفس لي كومونتير خليكم معايا عافاكم حيت كنقول البري ديال الحاجه وكنعاود نقولها سير بلاص بون. فالثمن ديال هاد السلسله اللي انا لابسه كتبقى 8300 درهم 8300 درهم واللي هي 160,000 ريال. هذه ديال الحصيره اللي انا لابسه. كاينه هذه اللي انا دايره هنا هذا اونسومبل كيف ما كتشوفوا فيه هاد لا بيرل اون بلو روا مع لي بوكل دوغاي ديالها ولا باغ فريمون زوين هاد لونسومبل بزاف. والسلسله راه ديال الحصيره غير هي رقيقه. هذه لابسه هنا راه بحال هذه غير هذه غليظه زعما عريضه وهذه رقيقه ولكن فريمون البنات السلاسل ديال الحصيره معروفين بزاف بالجوده العاليه ديالهم يعني ديال ديما ماشي شي حاجه اللي تخافي انها تقطع.
فهاد لونسومبل كامل البنات كيبقى 116000 ريال اللي هي 5800 درهم، 5800 درهم. فوالا هذا هو الثمن ديال لونسومبل. عافاك سؤال اولادي قرة عيني. مرحبا حبيبتي، قولي لي اي حاجه بغيتي، انا هنا راهن الاشاره. سهام سلام اختي. فوالا السلام عليكم، مرحبا بكم. السلام عليكم اختي. بون تقلبت لك. سلام سافا جمال زكا. مرحبا خويا، انا في هولندا كنقلب على براسلي بحال كارتيي زموره منانا. مرحبا بك حبيبتي، مرحبا بالناس ديال كندا. ما فهمتش براسلي بحال كارتيي زعما مربع. جو بونس با واش كاين شي براسلي في هذا بحال هكا. كاينين هادو 20 كليف اللي انا لابسه هنايا كيف ما كتشوفي اختي. هادو كيبقاو 3 بهم 1,170,000 ريال اللي هي 18500 درهم. فوالا جمال السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا. زموره منانا حبيبتي، قولي لي واش بغيتي 3 كارتي ولا شنو؟ قولي لي عافاك. ام يوسف مريم سلام حبيبتي مرحبا. سلام شي غورميطا. واش ولاد ولا بنات؟ حيت تبان لي البروفيل تماك ديال دري. ساليتو. غنوريكم البنات بالنسبه اللي بغيتو الدماج وبيان الدباج كل واحد كيفاش كيقول لهم. المهم لي بغاسلي ولا النبالات. كاين هذا اللي كتشوفوا معايا هنايا راه ثقيله البنات وصحيح كيف ما كتشوفوا بلدي مخدوم مزيان ما بقاش. وهنا زاهو واخا اختي راني كنقول الاثمنه زعما بالدرهم وبالريال، ولكن انا غنحاول نزيد نبسط لكم اكثر وما نزربش. داكو زين صافا الحمد لله. سلام سلعه زوينه تبارك الله. الله يبارك فيك اختي سوتا. السلام عليكم. وعليكم السلام. شحال ثمن الدبليج؟ بالنسبه لهادو اللي انا لابسه هنا ديال 20 كليف فهما كيبقاو ب 6500 درهم الواحد، و بثلاثه بيوم كيديروا 18500 درهم 18500 درهم 18500 درهم. السلام عليكم. وعليكم السلام. شحال سديت لا اللي لابسه بربر صحراء اختي؟ هادو اللي لابسه ثلاثه بيوم كيبقاو ب 18500 درهم 18500 درهم واللي هي 1,170,000 ريال بالنسبه لهادو بثلاثه ديال 20 كليف. وبيان سور راكم عارفينهم تري طوندونس وكيجيو فنين في اللبسه تري شيك وديال ديما. اختي معليش شحال راه يدير الذهب؟ سماحي اتو الذهب داير دابا 400 درهم اللي هي 400 درهم واللي هي 8000 ريال. عندك اشكال اخرين ديال البراسليات وبشحال من اورو وشحال كارات؟ زموره مننا حبيبتي راه كنقول لكم لي بري اون اورو سي يعني حساب الاورو كنقولوا. كاينين كيف كنوريك دابا هاد النباله هادي كتبقى ب 6600 درهم او بيان 660 اورو 660 اورو ولا 6600 درهم. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا. والثمن ديالها كتبقى ب 132,000 ريال مغربيه. فوالا 132,000 ريال او بيان 6600 درهم او بيان 660 اورو اللي هي 660 اورو. فوالا اختي اونصومبل اللي لابسه شحال؟ الهام صفوان حبيبتي. هاد لونصومبل اللي لابسه كيما كتشوفي معايا في هاد لا بيرل اون بلو غوا كيبقى ب 116,000 ريال اللي هي 5800 درهم 5800 درهم او بيان 580 اورو اللي هي 580 اورو ولا 5800 درهم ولا 116,000 ريال. تتبيعي الخواتم سامبل مريم؟ لا حبيبتي عاد دابا دوزت لكم خويتمات سامبل باثمنه جد مناسبه من 1700 درهم وانتي طالعه حتى ل 5000 درهم فما فوق. موسى السلام عليكم. بغيت غورميت ديال طاليان نو كنديرو حنايا الذهب ديال 18 كرة. نعم الذهب ديال المغرب ما كنديروش ديال طاليان ولا شي بلاصه واحده اخرى. فوالا اللي لابسه انا في النرجس بغيتو. ام سليم مرحبا بك ام سليم. مرحبا تقدري تجي عندنا المحل ديالنا صيفط لينا ميساج في الخاص على رقم تاعي 0661 راه رقم ايبانغلي في لي كومونتير تما ونصيفطوا لك اللوكاليزاسيون ديال المحل ديالنا حتى حنا كاينين في النرجس يعني راه كيجارتنا. مرحبا بك اختي في المحل. ها انت كيف ما قلت لك كيف ما قلت من قبل لي 3 بغات لي كيديروا ب 18500 درهم اللي هي 1,170,000 ريال، ولكن الا بغيتي غير واحد تقدري تاخديه ب 6500 درهم 6500 درهم. مرحبا بك ام سليم. المحل محلك في اي وقت
فين عندكم المحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حي نرجس طريق صفرو في مدينه فاس. فوالا شحال دوك لي براسلي اللي لابسه جيهان علوي حبيبتي. هاد لي 3 براسلي اللي انا لابسه كيبقاو ب 1,170,000 ريال اللي هي 18500 درهم. سلام اختي شحال داير الدهب؟ 400 درهم الدهب ديال جديد اللي هي 8000 ريال. فوالا اختي العزيزه خاصني براسلي زوجتي مدامتي. مرحبا خويا مصطفى قول لي غير الشكل اللي بغيتي وكاينين بزاف ديال لي موديل. هاد لي براسلي اللي انا لابسه هنا كيبقاو ب 18500 درهم بثلاثه بيهم. سينون بغيتي غير واحد حتى هذا خويا مصطفى كي زوين وشي حاجه اللي فريمون تري طوندونس وخدمه نقيه. فبراسلي واحد كيبقى ب 6500 درهم 6500 درهم. فوالا اختي العزيزه خاصني براسلي زوجتي. مرحبا. السلام عليكم ورحمة الله. علاش؟ السلام الله يتقبل رمضان اختي فاطمه المغالي. الله يتقبل رمضان اختي بازليك. انا والله سنتخف الله يقبل لينا وليك. امين يا ربي حبيبتي فاطمه ليلي اختك. ميرسي بوكو فريمون غير بحال هاد لي كومونتير هادو كيفرحونا وكيفاجيو علينا. قولي لي شحال البغاسلي الواحد اللي في يديك؟ خديجه توريه حبيبتي براسلي واحد كيبقى ب 6500 درهم 6500 درهم. فوالا براسلي واحد كيبقى ب 6500 درهم. سلام اختي شنو هاد اللايف؟ السلام عليكم. كاين شي كورميط بثمن مناسب؟ وي كاينين كورميطات بلاتي البنات. نكمل لكم بعدا هاد لي براسلي. شوفوا معايا كاينين هادو البنات فريمون زوينين بزاف راهم دوبلين وعامرين كيجيو فنين في اللبسه وصحاح. الثمن ديال هاد لي 3 براسلي كيبقاو ب 140,000 ريال اللي هي 12000 درهم 12000 درهم اللي هي 140,000 ريال. فوالا شوفوا معايا البنات كيجيو زوينين بزاف والثمن ديالهم جد مناسب. فوالا كيف قلت لكم راهم دوبلين وثقال كيف ما كتشوفوا. الثمن ديالهم بثلاثه كيبقاو 140,000 ريال واللي هي 12000 درهم 2200 درهم. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا ثمن جد مناسب ديال هاد لي 3 براسلي. اختي العزيزه خاصني براسلي زوجتي مادام انا من تيزنيس. مرحبا خويا مصطفى. كيف قلت من قبل حنا كنديروا لا ليفريزون لجميع المدن المغربيه من طنجه حتى للقويره. يعني يكفي انك الا عجبتك شي حاجه في هذا اللايف اخويا دير ليها سكرين صيفطها لينا لاباج فيسبوك هي ايبانغلي في لي كومونتير ولا على الرقم التالي 0661 72 24 79. نقدروا نصيفطوا لك داكشي اللي بغيتي البراسلي اللي بغيتي ولا الخاتم ولا السلسله ولا الحلقات كاع داكشي اللي بغيتي حتى لعندك يعني حتى لمدينه تيزنيس. فوالا سلام. فين عندكم المحل اختي؟ المحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حي نرجس طريق صفرو في مدينه فاس ولكن كنديروا ليفريزون جميع المدن المغربيه. السلام بخير الحمد لله. شحال واصل غرام دابا اختي؟ رجاء بشري حبيبتي واصل 400 درهم 8000 ريال هي 400 درهم. كيف حالك؟ الحمد لله بخير. السلام اختي صافا. ديك السلسله اللي فيها خميسه عندك حبيبتي خميسه واش 3 دي ولا كي دايره ما فهمتش. ان سلسله موجودين سنيسلاس. خليكم معايا في اللايف البنات راه مازالين دي زارتيكل زوينين بزاف نوريهم لكم. فوالا غنزيد نوريكم هاد لي 3 براسلي حتى هما ثقال وزوينين. فهادو كيديروا 1,070,000 ريال ثمن جد مناسب. فوالا نتوما كيف ما كتشوفوا اللي هي 13500 درهم 13500 درهم 13500 درهم اللي هي 1350 اورو 1350 اورو ولا 13500 درهم اللي هي 1,070,000 ريال كيف ما كتشوفوا معايا. فريمون صحاح البنات و براتيك يعني تقدروا ديروهم في يديكم ما تخافوش عليهم يترسوا ولا شي حاجه مخدومين خدمه نقيه. اوكي شوف سهام سمسم راك زوينه تبارك الله. الله يبارك فيك حبيبتي سهام الله يخطيك. سلام اختي نقول له دخل سلام دق عليه
طريق روفيكس. خويا جو بونس هذا لايف ديال داب، يعني كنظن اللي ما عندوش الغرض في اللايف ولا ما باغيش يشوف يقدر يدير طق يخرج من اللايف ويدير بلوك كاع لاباج ولا شي حاجه، ما عندناش مشكل. يعني سي با لا بين باش انكم اللي ما عنده غرض ولا كيجي هادشي غير سخربيق يدخل يشوف اصلا اللايف. فوالا فين في شارع الوفاء. واش قلت كوان فير؟ ام سالم عرفتي كوان فير قبل ما توصلي ليها قبل منها ملاصقين مع كاش بليس اون فاس مع سالم اون فاس مع هذيك الشونج ديال الفلوس. بون حبيبتي صيفطي لينا غير ميساج في واتساب ونصيفطوا لك لوكاليزاسيون بالضبط، راه حنا ملاصقين مع كاش بليس كاينه هنا اون فاس قدامنا هذوك اللي كيشونجيو الفلوس. المهم قبل ما توصلي للكوان فير بشي شويه. فوالا مي جوجهم سالي دوزي هادو الكارت ديال داك السيد ديال الكارت واخا وداك السنيس لا تنقى. سلام معك حنا من اجابك سنسله يفعل شحال كدير. مرحبا خويا حسن. هذه اللي انا لابسه هنايا كيف ما كتشوف ديال الحصيره، شي حاجه اللي زوينه بزاف، وهذا الستيل ديال البزيم تري طوندونس هذا العام وهو اللي كاين في السوق. الثمن ديالها كتبقى ب 8300 درهم 8300 درهم اللي هي 160 الف ريال اللي هي 8300 درهم 1300 درهم ou bien 830 اورو. سلام زين صافا. انا جديده عندك الحاج عبد العالي. مرحبا بك حبيبتي معنا في اللايف. مرحبا تبارك الله هادشي زوين الله يبارك فيك حبيبتي. مرحبا بك عندنا في اللايف. بون حبيبتي بالنسبه للناس اللي عاد التحقوا بينا ولا اللي ما مولفينش كيشوفوا معنا اللايف، فاحنا كنديروا الداب ديال 18 كره بجوده عاليه، اثمنه جد مناسبه. المحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حي نرجس طريق صفرو في مدينه فاس، ولكن كنديروا لا ليفريزون جميع المدن المغربيه من طنجه حتى القويره. يعني الا عجبتكم شي حاجه يكفي انكم ديروا لها سكرين في هذا اللايف، صيفطوها لينا لاباج فيسبوك هي ايبانغلي في لي كومونتير او لا على الرقم التالي 61 72 24 79. نصيفطوا لكم لارتيكل اللي يعجبكم حتى اللي عندكم. فوالا سلام. واش عندك ديك السناسل وريهم عافاك. مرحبا حبيبتي. انا غنوريكم السنيسلات نكمل لكم بعدا لي براسلي باش ندوز لكم السناسل. عرفتي راه ما كنبغيش نفوت شي كومونتير ولا شي واحد ما نقراش الكومونتير ديالو، حيت فريمون كيمشيو ليا لي كومونتير الا ما قريتهمش، يعني كيجيو دي كومونتير جداد وكيتزادوا بزاف دونك ما كنقدرش نجاوب كلشي. فوالا واش نتي في توريرت ام فاطمه الزهراء؟ نو حبيبتي. المحل حنايا في مدينه فاس ولكن كنديروا لي ليفريزون جميع المدن المغربيه، يعني في توريرت فين ما كنتي كيوصلك لا باك ديال بلوتو لارتيكل اللي يعجبك حتى عندك صافا اختي. بشحال الثمن؟ كل حاجه وثمنها، ولكن الذهب دابا داير 400 درهم للغرام اللي هي 8000 ريال. اختي واش الخاتم اللي دايره ديال المغياج شحال الثمن؟ وي حبيبتي هذا اللي انا لابسه هنايا ديال المغياج. ما عرفتش علاش لي كومونتير كيطلعوا بالزربه وما كيمكنليش نقرا كلشي، عافاكم سمحوا لي اللي ما قدرتش نقرا الكومونتير ديالو. فوالا و بيان سور كيف كنقول لكم ديما اللي ما عنده غرض في اللايف ولا اللي ما باغيش يشوف هادشي يقدر يخرج من اللايف بكرامته عادي بلا ما نديرو البلوك، حيت راه غير كنقرا شي كومونتير خايب راني كندير ليه بلوك، و هكا ما غاديش تقدر نهائيا تولي تشوف شي حاجه في لاباج ديالنا. فوالا كيف قلت لكم هاد لاباغ اللي انا دايره هنايا كيبقى ب 56000 ريال هي 2800 درهم 2800 درهم. كنحاول نقرا لي كومونتير بالزربه باش ما يمشيوش ليا. فين كاينين في مدينه فاس شارع الوفاء حي نرجس طريق صفرو، ولكن كنديروا لي ليفريزون جميع المدن المغربيه. ام حسني مدينه فاس اختي مرحبا، ولكن كيف قلت لكم كنديروا لي ليفريزون جميع المدن المغربيه. يعني الا عجبتك شي حاجه في هذا اللايف هذا كديري ليها سكرين اولا كتقوليها لي دابا في كومونتير ولا كدوزي بريفي وكتقولي لينا شنو عجبك وتصيفطي لينا السكرين اللي درتي. سعاد شحال داير الغرام حبيبتي؟ الغرام دابا واصل 400 درهم. فوالا اختي عافاك. بغيت الحلقات ديال الذهب. زهراء الريف حبيبتي قولي لي لو بري اللي يناسبك باش نوريك، حيتاش كاينين بزاف ثقال خفاف اثمنه زعما متنوعه. نتوما سلام اختي. هادوك
الدبالج اللي لابسه شحال تيديروا لينا ايا حبيبتي. هادي 3 براسلي كيبقاو ب 18500 درهم، 18500 درهم اللي هي مليون و170 الف ريال، مليون و170 الف ريال اللي هي 18500 درهم. عافاكم كيف كنقول لكم الدراري اللي ما عندهم حتى شي غرض في اللايف غير يخرجوا، حسن ما راني كندير لي بلوك حيت فريمون هذا كيف كنقولوا ماشي كنلعبوا ولا كنتفلاو ولا كنضحكوا، حنا هنا كنبيعوا ونشريو. دونك اللي باغي غير يتفلا ولا يشوف باش يدوز النهار ما حشومه وبنادم ما عنده لاش. سلام ميرسي. هادوك فوالا كيف قلت لكم ميرسي. هاد الدبالج هادو كيبقاو بمليون و170 الف ريال فوالا اللي هي 18500 درهم او بيان 1850 اورو اللي هي 1850 اورو ولا 18500 درهم. هولا فوالا يكونوا غير كيلصقوا ماشي يدخلوا في الودنين. زهرة الريف داك النوع ما عندناش واقيلا ما كيدخلوش زعما بلا تقبوا بحال كيكونوا في النقاب غير كيتحطوا. حبيبتي دوزي بريفي الا بغيتي شي حاجه نقدروا نجيبوها لك سور كوموند. مرحبا. فوالا واش 400 درهم الغرام اختي عبد العزيز شرو. وي خويا كاينين شي حاجات كيمشيو بلي موديل وكاينين شي حاجات اللي دايرين ب 400 درهم. كيمشيو ليا لي كومونتير ما كنقدرش نقرا كلشي. فوالا خاتم ما جاوبتينيش سي اختي راني جاوبتك قلت لك هذا الخاتم هذا كيبقى ب 2800 درهم اللي هي 56 الف ريال 2600 2800 بلوتو درهم. بل ميرسي بوكو مريم اللي اختك لو بري اون اورو. نان جو سي با ما عرفتش نقرا لو برينون ديالك راني كنقول لي بري اوسي اون اورو. سلام زافون شحال البيع تاعها. جلال جيتي دي شنو هي البالي لا ماشي الفالي. سي د لور نانشاوي بيان سور سي د لور 18 كا شحال ولا باقي. فوالا انا حدا اريزونا ام سليم. دونك حبيبتي راك قريبه غير تكوني في شارع الوفاء كيف قلت لك. صيفط لينا غير ميساج في واتساب ونصيفطوا لك اللوكاليزاسيون باش تجي حتى لهنا. بقي طالعه مع شارع الوفاء وغادي يبان لك المحل ديالنا راه حنا ملاصقين مع كاش بليس. شي زوينه 40000 سكينه ال 18000 ما عرفتش سكينه شنو قصتي بالكومونتير ديالك. تبارك الله سلعتكم غزاله الله يبارك فيك ميرسي بوكو. 140000 ديال يا 6000 درهم. وي هي 7000 درهم هي 7000 درهم. واش قلت شي حاجه غلطه ولا ما عرفتش. فوالا ندوز نوريكم هاد البراسلي هاد لي 3 براسلي حتى هما جهه سامبل وجهه فيس. فوالا كيتلبسوا دو فاس تقدروا البنات تلبسوهم على هاد لو فاس اللي فيه هنايا لي فيس ومسمار بلوتو وكاينه هاد الجهه سامبل. فوالا بالنسبه اللي بغا الكارتي فهادو كيبقاو ب 9000 درهم 9000 درهم اللي هي 180 الف ريال. فوالا نتوما شوفوا معايا تري شيك وسامبل. هادو براتيكال البنات تقدروا تلبسوهم في يديكم دائما تخليوهم في يديكم ما تخافوش عليهم. سلام اختي سمحي لي البغاسلي اللي دايره شحال الثمن فيهم. اوبس مشى ليا الكومونتير ديالك ما قدرتش نقرا فريمون سمحوا لي بزاف عافاكم اللي ما كنقدرش نجاوبهم. واش خدامين كاينين لي باك ديال الرجال. وي خويا زهير الا بغيتي شي حاجه نقدروا نجيبوها لك سور كوموند. مرحبا. سلام اختي انا اول مره نطلع في اللايف. مرحبا بكاع الناس اللي اول مره يطلعوا معنا في اللايف. تابوناو عندنا في لاباج كي ايبانغلي في لي كومونتير بيجو ريهام و عندك شي حاجه اونصومبل اختي. وي كاين هاد لونصومبل اللي انا لابسه دابا هنايا كيف ما كتشوفوا معايا. هذا كيبقى ب 5800 درهم 5800 درهم هي 116 الف ريال. فوالا هاد لونسومبل اللي كتكون من لي بوكل دوغاي السلسله لا شين بوندونتيف و لا باغ حتى هو شنو رينا. تبارك الله الله يبارك فيك اختي سناء. فوالا الله يسهل عليكم امين. بغيت داك الخاتم بحال ديك التشكيله شحال الثمن وعاودي المهم. ماري اش ان حبيبتي هانتي شوفي هذا الخاتم اللي انا لابسه هنايا
كيبقى ب 56000 ريال هي 2800 درهم 2800 درهم. هذا هو الثمن ديال هذا الخاتم هذا كيف ما شفتي معايا. وكاينين دوطخ موديل تقدروا تدخلوا لاباج ديالنا فيسبوك راه ايبانغلي في لي كومونتير بيجو ريهام وتما غادي تلقاو لي فوتو ودي لايف قدام كنا حاطين فيهم ورينا فيهم يعني دايرين لايف مختص غير بلي باك د مارياج وكاينين دي لايف مختصين غير بلي شين بوندونتيف دي لايف غير ديال الحوالق. المهم دخلوا لاباج تما غتلقاو كاع داكشي اللي بغيتو. غندوز نوريكم هاد لي 3 براسلي حتى هما كيبقاو بمليون و 40000 ريال اللي هي 12000 درهم 2200 درهم بالنسبه اللي كيبغيو لي براسلي كارتيي. هادو راهم دايرين 12000 درهم اللي هي مليون و 40000 ريال. مليون و 40000 ريال هي 12000 درهم. فوالا الثمن ديالهم جد مناسب كيبقاو مليون و 40000 ريال. شارع الوفاء يا كارتي وي شارع الوفاء حين نرجس طريق صفرو في مدينه فاس. اللي كيسكنوا في مدينه فاس يقدروا يصيفطوا لينا ميساج في واتساب ونصيفطوا لكم اللوكاليزاسيون شحال براسليات اللي في يدي. رانيا حبيبتي هاد لي 3 براسلي اللي انا لابسه هنا كيبقاو 18500 درهم 18500 درهم اللي هي مليون و 170000 ريال. عافاك انا بغيت سنيسله ديال بنات خفيفه نشوفوا ونقول لك انا وحده. مرحبا حبيبتي هانتي شوفي معايا هادي كتبقى ب 1500 درهم. فوالا شوفوا معايا البنات كاينه هاد السنيسله هادي كتبقى ب 1500 درهم اللي هي 30000 ريال كيف ما كتشوفوا معايا البنات. هانتوما فريمون زوينه بزاف وفيها هنايا هاد لي باغ. فوالا الثمن ديالها جد مناسب. فوالا شين بوندونتيف بلا بوندونتيف ديالها يعني انا زعما كيعجبوني هاد لو جونغ ديال سنيسلات هكا فيهم لي بوندونتيف لاصقين. فوالا الثمن جد مناسب كتبقى 1500 درهم 1500 درهم. هذا هو الثمن ديال هاد السنيسله اختي. شكرا نزيل افيك بليزير اختي حبيبتي لينا تبارك الله سلعتكم غزاله الله يبارك فيك ميرسي بوكو. فوالا فيس محتاجه اليوم بزاف اختي عطيني النمره ندخل عندك حيت راني جديده. مرحبا حبيبتي زهرات الريف. النمره ديالنا الا شفتي في لي كومونتير غادي تلقايها ايبانغلي تما 0661 72 24 79 هذا هو الرقم ديالنا. الا عجبتك حبيبتي زهره شي حاجه في هذا اللايف يكفي انك ديري لها سكرين كتصيفطيها لينا في الرقم اللي ايبانغلي في لي كومونتير. وكنتي في مدينه فاس فمرحبا بك عندنا في المحل سينو نقدروا نصيفطوها لك حتى لعندك فين ما كنتي كتوصلك السلعه ديالك. كريمه زي الحسيمه عجبوني داك الدبالج اختي. مرحبا حبيبتي انت شوفي هاد لي 3 براسلي كيديروا 18500 درهم اللي هي مليون و 170000 ريال. فوالا سينو بغيتي غير واحد فكيبقى ب 6500 درهم. عافاكم اللي كيكتب ليا شي كومونتير وما قريتوش يولي يكتبوا حيت فريمون كيمشيو ليا لي كومونتير ما كنقدرش نقرا كلشي. السلام شحال الذهب الغرام؟ الذهب دابا الغرام واصل 400 درهم 8000 ريال. فوالا هادي العديلو عندك نقراوي خويا كنديرو حتى نقرا ولكن ما كنديروهاش في لي لايف يعني الا دزتي المحل تقدر تلقى داكشي اللي بغيتي. براسلي افيك لا باغ ديال شانيل مشى ليا الكومونتير ديالك ما قدرتش نكمل. غادي اريد ان اشتري داب اريد خاتم صريح الازمان الغادر. كاين هذا اللي انا لابسه هنايا ديال المغياج كيبقى ب 56000 ريال هي 2800 درهم 2800 درهم. فوالا قولي لنا حتى بلو امل طيبي حبيبتي راني كنقول لكم لي بريوسيون نورو. فكيف قلت لكم الخاتم هذا كيبقى ب 2800 درهم واللي هي 280 اورو 280 اورو ولا 2800 درهم. شحال بالغرام اختي؟ خديجه نورتي حبيبتي 400 درهم اللي هي 8000 ريال. صريح الزمان الغدر ممكن نرد راني كنجاوب على لي كومونتير كاع اللي كيطلعوا عليا. الا ما قريتش شي واحد الكومونتير ديالو يقدر عافاكم وليو كتبوا شي حاجه. شحال الذهب؟ 400 درهم قريب العرب غرام قريب. سلام شحال هادو ممكن. فوالا سلسله براسلي ديالها موجودين اختي. تسنيم كاينين حبيبتي خليك معايا في اللايف نكمل هادشي اللي قدامي حيت عندي سنسلات مازال ما وريتهم لكم حيت كنجاوب كلشي على لي كومونتير ديالو داكشي علاش ما كنساليش دغيا لي زارتيكل اللي قدامي. بون كيف قلت لكم فهاد السنيسله هادي كتبقى ب 1500 درهم اللي هي 30000 ريال. غندوز نوريكم سنيسله وحده اخرى هادي كتبقى شين بوندونتيف حتى هي
كتبقى ب 38000 ريال اللي هي 1900 درهم 1900 درهم، او بيان 190 يورو اللي هي 190000 ريال واللي هي 38000 ريال. فوالا 190 بليتو اورو ولا 1900 درهم ولا 38000 ريال. فيها هنا هاد البوندونتيف على شكل كوكياجه. فوالا والسنسله راها ثقيله وصحيحه زوينه بزاف. فوالا ممكن اختي ان مدينه حبيبتي حنا كنتواجدوا في مدينه فاس شارع الوفاء حي نرجس طريق صفرو في مدينه فاس. فوالا شحال داير الذهب في المغرب انواع بوس خويا الذهب داير 400 درهم اللي هي 40 اورو. فوالا ما عرفتش نقرا شي دي كومونتير ما كنقدرش نقرا. عافاك موديل خواتم زواج عافاك فوج 2500 درهم. كاين هذا اللي انا لابسه هنايا داير 2800 درهم فريمون ثمن جد مناسب. تقدروا الناس اللي ما شافوش معايا لي باغ اللي وريت من قبل تقدروا تعاودوا اللايف غير نساليوه راه كيبقى اونغيستري في لاباج ديالنا فيسبوك بيجو ريهام وتشوفوا تما كاع داكشي اللي عرضت لكم في هذا اللايف من الاول حتى التالي. فوالا كومبيان لو غرام نادور ريف لو غرام اي 400 درهم 8000 ريال الغرام. فوالا باغ افيك براسلي ديال شانيل. سناء العيدي حبيبتي دوزي بريفي. دابا ما كاينش نقدروا نهضروا في بريفي ونجيبوا لك سور كوموند. السلام عليكم ميرسي عندكم انضمات مروه احمد وي حبيبتي حتى الا ما كانوش نقدروا نجيبوهم لك سور كوموند مرحبا يكفي انك دوزي بريفي و تما نهضروا. فوالا عادي لو خويا راني جاوبتك قلت لك كنديروا نقرا ولكن ما كنبينوهاش دابا في اللايف. تقدر الا بغيتي شي حاجه دوز بريفي نصيفطوا لك دي فوتو ونصيفطوها لك على راس العين. مرحبا شحال الغرام صباح المهدي 400 درهم اللي هي 8000 ريال الغرام. سلام اختي بشحال خاتم اللي فيه الحجره كحله مجموعه كلشي فاتحه سباسه حبيبتي. انت شوفي هذه ماشي حجره كحله بلو غوا زرق هذا اونسومبل فيه هنا لي بوكل دو غاي حلقات والسنيسله ديالو ها هي كيف ما كتشوفي. فوالا شوفوا معايا هاد لونسومبل كامل كيبقى ب 5800 درهم 5800 درهم اللي هي 160 الف ريال. بالنسبه لهاد لونسومبل كامل كيبقى ب 160 الف ريال. هذا كيبقى ب 3500 درهم. فوالا البنات هانتوما شوفوا معايا هاد الخاتم هنايا في هاد لا بيرل اون بلو سيل كيبقى ب 3500 درهم 3500 درهم او بيان 350 اورو 350 اورو ولا 3500 درهم. فوالا حني تمام بغيت شي سرتله خفيفه. سلمى الوالي حبيبتي دوزي بريفي نقدروا نجيبوا لك سور كوموند. مرحبا دوزي تما ونقولوا لك لي بري ديال كل حاجه. عافاكم كيف قلت لكم اللي ما عنده ما يدار في اللايف ولا باغي غير يجيب المغرب ولا شي حاجه غير يخرج من الاحسن بلا هاد لي كومونتير اللي زايدين ناقصين ما عندهم حتى شي حاجه وزيدون هذا سوق العيالات. دونك الدراري اللي ما عندهم ما يدار غير يخرجوا من هذا اللايف سي ميو. وبالنسبه للرجال المحترمين ولا الدراري المحترمين اللي كيشوفوا في اللايف يستافدوا معنا بوركوا با. علاش كتدخلوا تبقاو بلي كومونتير خايبين وهداك الشيء دخلوا شوفوا استافدوا عرفوا الذهب شحال داير شوفوا دي زارتيكل لا ربما تبغيو تاخذوا شي كادو للوالده ديالكم خوتكم عيالاتكم علاش لا ضروري ولا الوالده ديالك راه تكون راه دابا بشحال اختك راه كتفرج تلقاها معنا في اللايف وانت كتقول الهضره الخايبه دونك راه كتقرا الكومونتير ديالك. يعني من الاحسن شويه ديال الاحترام. عافاك اختي بغيت 3 براسلي ما يكونوش واصلين المليون. رانا حبيبتي سي ديفيسيل هاد الطلب ديالك حيت شويه كيكونوا 3 ديال البراسليات ما واصلينش مليون. فاش براسليات عاديين ولكن ما يكونوش واصلين المليون. كاينين وهذيك اللي دوزتي كارتي راه ما واصلينش مليون.
اللي قبل بصح نسيت انا، سمحوا لي راني تلفت معها. رانا حبيبتي راني دوزت قبل، تقدري تعاودي غير نسالي اللايف غادي تلقى اونغيستري عندنا في لاباج. انا نزيدو حنا نوريو واحد الجوج ولا خليك معايا في اللايف، انا غادي نوريك لي براسلي. فوالا سلام زعما بخير كلشي. سلام اختي، شحال 3 دماج حبيبتي؟ هاد 3 ديال الدماج. اوكي اختي شكرا، سلعه زوينه. وحتى انت الله يحفظك. منين امنه من حسيمه؟ مرحبا بالناس ديال حسيمه، ميرسي بوكو حبيبتي لي خدتك، ميرسي بوكو عوينات. مربيين هاد الناس دابا الخاتم شحال الخاتم؟ الخاتم اللي انا لابسه هنايا كيدير 2800 درهم، 2800 درهم هي 56,000 ريال، و بيان 280 اورو اللي هي 280 اورو. فوالا شوفوا معايا هاد السنيسله هادي زوينه بزاف، حتى هي كتبقى ب 1900 درهم اللي هي 1900 درهم، و بيان 190 يورو اللي هي 190 اورو، ولا 1900 درهم واللي هي 38,000 ريال. فوالا هذا هو الثمن ديال هاد السلسله. فوالا نجي واش ما يمكنش. نورا وبيتا مرحبا حبيبتي. كيف قلت لكم في الاول ديال اللايف وكنقول لكم دائما، حنا كنديروا لي ليفريزون جميع المدن المغربيه. يعني يكفي الا عجبك شي ارتيكل في هذا اللايف هذا ديري ليه سكرين، صيفطيه لينا في الرقم اللي ايبانغلي في لي كومونتير 0661 72 24 79. تما غادي ان شاء الله يا اختي. بارك الله فيك، الله يبارك فيك حبيبتي مروه. كيف قلت لكم البنات نصيفطوا لكم لارتيكل اللي بغيتو حتى للمدينه عندكم ولا حتى للدار. فوالا ان شاء الله يا اختي. بارك الله فيك، مرحبا حبيبتي مروه. اختي من طنجي واش كتجيبوا الكوموند؟ وي حبيبتي نورا وبيتا كنديروا لا ليفريزون جميع المدن المغربيه. غنزيد نوريكم هاد السنيسله هاد لاشين بوندونتيف البنات كتبقى ب 1600 درهم اللي هي 32,000 ريال. فوالا كيف ما كتشوفوا فيها هنايا في لا بوندونتيف ديالها كاينه هاد القطيطه. فوالا ثمن جد مناسب، كتبقى 32,000 ريال اللي هي 1600 درهم او بيان 160 اورو. فوالا هذا هو الثمن ديال هاد لاشين. اختي الدب واش غادي يطيح؟ وي زين البناني دابا راه داير 400 درهم اللي هي 8000 ريال بالنسبه الخميسه. دوزتي شي سلسله الخميسه؟ لا هي بغات عاد السلسله ديال الخميسه، راه قبيله كتبات ليا في الكومونت. بغات السلسله عندي بزاف اخويا. انا نعرض لك شي 3 ولا 4 شوفهم ولا دخل للباج شوفهم اخويا. احنا كنتواجدوا في شارع الوفاء حين نرجس تخصص في مدينه فاس، ولكن كنديروا لا ليفريزون جميع المدن المغربيه من طنجه حتى للقويره كيف كنقول لكم دائما. فوالا شحال الثمن ديال هذوك لي براسلي اللي دايرين في يديك؟ ريتاج حبيبتي لي براسلي كيبقاو بثلاثه بهم 18,500 درهم، 18,500 درهم اللي هي 1,170,000 ريال. هذا هو الثمن ديال هاد لي براسلي. غورميت تكون غليظه شويه. فاطمه الشريف وي حبيبتي خليك معايا انا نوريك داكشي اللي بغيتي. مرحبا شهزاد بارك الله يبارك فيك، ميرسي بوكو. السلام واش ممكن نشوف الموديل ديال الخواتم ديال لطيفه سوسيه؟ مرحبا حبيبتي. انا وريت في الاول ديال اللايف دي موديل، وكاين هذا اللي انا لابسه دابا كيف ما كتشوفوا معايا كيبقى ب 2800 درهم هي 56,000 ريال كيف ما كتشوفي. سينون بغيتي دخلي لاباج ديالنا فيسبوك راه ايبانغلي في لي كومونتير اللي كتبقى اللي هي بيجو ريهام. فوالا السلام واش كنبان غياج كبير والثمن عافاك. هند الشهب ناديه بوز. اختي جاوبيني بليز هادوك براسليات اللي دايره شحال دايرين؟ ريتاج حبيبتي هادو ثلاثه كيبقاو 1,170,000 ريال اللي هي 18,500 درهم، 18,500 درهم بالنسبه لهاد لي 3 براسلي، او بيان 1850 اورو اللي هي 1850 اورو بثلاثه بهم. سينون بغيتو غير واحد فكيبقى ب 6500 درهم اللي هي 6500 درهم. تيورا اون شين دو كو graines de café s'il te plaît. ناد خان نو ما كاينينش لي شين دو كو غراند كافي نو ما كنديروهمش، ولكن الا بغيتي نقدروا نجيبوهم ليك سور كوموند. فوالا
شحال غرام داير الذهب اليوم 400 درهم هي 8000 ريال 400 درهم. باغ شوفليي عافاك مرحبا خاصني خاص الخطيبه ديالي مرحبا كاينين خويتنا زوينين جاي معاك دابا اختي راكي منوره ميرسي بوكو ليه خطيب صحيحه هذه ديال المحل الله يخليك. مروه احمد حبيبتي انت هو داك هو دا النيميرو ديالنا ايبانغلي في لي كومونتير اللي هو 06 61 72 24 79 كيف ما كتشوفوا راه ايبانغلي في لي كومونتير. فوالا شحال فيهم غرام عافاك هذوك اللي لي براسلي اللي في يديك لينا ايه حبيبتي دوزي بريفي نقدر نقول لك تما شحال فيهم من غرام. اختي ورينا خواتنا ديال المغياج وشحال البري ديال شي حاجه مزيانه. سعاد عالمي حبيبتي دابا مازال عندي قدامي بزاف ديال السلعه نوريهم لكم. تقدري تدخلي لاباج ديالنا فيسبوك بيجو ريهام تما غادي تلقاي لي فوتو افيك لي بري اثمنه جد مناسبه وعندك لو شوا فين تختاري. وهذا انا خلاص لي دايره دابا فكيبقى 56000 ريال اللي هي 2800 درهم 2800 درهم او بيان 280 اورو اللي هي 280 اورو. ايمان رجاء دي باغ شوفلي سي تو بلي داكور بيبيش من راكشي خليكم معايا انا غنوريكم كاع داكشي اللي بغيتو نكمل غير هادشي اللي قدامي. حجيبه يبا واش خدامين وي بيان سور حبيبتي الله يوفقكم ويعاونكم. نور الدين التحماني ميرسي بوكو لي خطيكم بون غندوز نوريكم البنات نكمل لكم لي شين. اميراتي امها الله يعاونك امين يا ربي ميرسي بوكو حبيبتي. فوالا هانتوما شوفوا معايا هاد السنيسله فوالا شوفوا هاد السنسله لينا ايا شكرا افيك بليزير حبيبتي. هاد السنسله اللي انا اللي كنوريكم دابا كتبقى ب 1900 درهم اللي هي 38000 ريال 1900 درهم او بيان 190 يورو اللي هي 190 اورو ولا 1900 درهم ولا 38000 ريال. فوالا هذا هو غزلان سعودي. نو حبيبتي كاينه بروبليم دو كونيكسيون بارتو ماشي غير عندنا سافا. انا صراحه بغيت نشري لكم وين تبيعوا حنايا كاينين في مدينه فاس في المغرب شارع الوفاء حي النرجس تقصفروا في مدينه فاس ولكن كنديروا لا ليفريزون جميع المدن المغربيه. فوالا كيف قلت لكم هاد السنيسله هذه كتبقى ب 1900 درهم 1900 درهم اللي هي 38000 ريال. فوالا هذا هو الثمن ديال هاد السلسله. فوالا غندوز نوريكم هذه اللي فيها العوينه شوفوا معايا حتى هي زوينه بزاف وصحه بيان سور براتيك يعني تقدروا تلبسوها البنات ديما شاك جور ما تخافوش عليها لا تقطع لا والو. تحياتي من الناظور وهبه مرابط مرحبا بالناس ديال الناظور مرحبا بالريفيات اللي معانا دوك الحلقات واعرين بزاف. وي حبيبتي هذا اونصومبل كيف ما كتشوفوا بلو روا كيجي زوين بزاف راه بلا باغ ديالو 2200 هذيك 2100. فوالا شوفوا معايا هانتوما هاد كاين حتى الحلقات رحمه حبيبتي هذا هو الثمن ديالو في كلشي ماشي غير عندنا. اوكي حبيبه غزلان سعدوني مرحبا افيك بليزير سلام لاباس عليك صافا الحمد لله سول فيكم الخير. فوالا كيف قلت لكم هذه كتبقى غير ب 28000 ريال اللي هي 1400 درهم 1400 درهم 1400 درهم اللي هي 28000 ريال. فوالا غندوز نوريكم سنيسله وحده اخرى شوفوا معايا هاد لاشين بوندونتيف لاباس عليك صافا الحمد لله. كوثر العامي اختي بغيت براسلي وخاتم مسلسله ديال 3 دي الثمن اختي مرحبا حبيبتي كوثر العالمي مرحبا. خليك معايا في اللايف انا غنولي فوالا كيف قلت لكم البنات شوفوا معايا هاد السنيسله هادي كتبقى ب 26000 ريال 1300 درهم 1300 درهم اللي هي 26000 ريال. فوالا كيف ما كتشوفوا معايا زوينه بزاف تري شيك و براتيك. فوالا ثمن جد مناسب وكتبقى ب 1300 درهم اللي هي 26000 ريال. كاينه هذه البنات حتى هي زوينه بزاف كيف ما كتشوفوا غليظه وفي فيها لا بوندونتيف نوار كتجي زوينه بزاف في اللبسه والثمن ديالها رجاء
بشحال البراسلي اللي فيه يديك هذا واخا تلبسها كاع ساعه اللي براسلي فاتي فلور ورجاء حبيبتي هادو بثلاثه بهم كيبقاو بمليون و170 الف ريال اللي هي 18500 درهم 18500 درهم اللي ولا الا بغيتو غير براسلي واحد كيبقى ب 6500 درهم اللي هي 6500 درهم. هذا هو الثمن ديال البراسلي واحد. فوالا كيف قلت لكم البنات هاد لاشين بوندونتيف كتبقى ب 2400 درهم اللي هي 2400 درهم و بيان 48 الف ريال. ثمن جد عافاك. نشوف لونسومبل اسماء عبدو مرحبا حبيبتي. هانتي شوفي ها هو لا باغ ديالو لي بوكل دوغاي و لاشين بوندونتيف. شوفي معايا تقدري الا عجبوك ولا شي حاجه ديري ليهم سكرين هكا فريمون راهم زوينين بزاف و في الفيسا كيجيو تري شيك كيف ما كتشوفوا. فوالا الثمن ديال هذه كتبقى ب 48 الف ريال اللي هي 2400 درهم 2400 درهم. هذا هو الثمن ديال هاد لاشين بوندونتيف. غندوز نوريكم هاد السنيسله غافينيتي. فوالا شوفوا معايا حتى هي طويله و صحيحه ثقيله بزاف والثمن ديالها كتبقى ب 3000 درهم 3000 درهم او بيان 300 اورو 300 اورو ولا 3000 درهم اللي هي 60 الف ريال. زكريا ال واش كاين خواتم خطوبه؟ وي بيان سور كاينين خويتمات. كاين هذا اللي انا لابسه هنايا كيبقى ب 56 الف ريال اللي هي 2800 درهم 2800 درهم او بيان 280 اورو اللي هي 280 اورو. وكاينين دوطخ موديل تقدروا تدخلوا لاباج ديالنا فيسبوك بيجوريهام تما غادي تلقاو تصاور مع لي بري. فوالا كيف قلت لكم هاد السلسله غافينيتي كتبقى ب 60000 ريال اللي هي 3000 درهم 3000 درهم. فوالا ثمن جد مناسب كيف ما كتشوفوا. اش من مدينه حنا كنتواجدوا في مدينه فاس شارع الوفاء حي النرجس طريق صفرو في مدينه فاس ولكن كنديروا لا ليفرازون جميع المدن المغربيه من طنجه حتى للقويره. امي اغلى شيء ممكن توانق. وي كاينين حلقات كاينين حلقات ولكن قولوا لي عافاك لي بري قولي لي اختي عافاك لي بري اللي بغيتي باش نعرف شنو نوريك حيت كاينين خفاف ثقال على حسب. فوالا غنزيد نوريكم هاد السنيسله. فوالا شوفوا معايا كتجي زوينه بزاف فيها بوندونتيف ديالها فيها تاج. فوالا الثمن ديالها جد مناسب كتبقى ب 1700 درهم 1700 درهم اللي هي 34 الف ريال. فوالا كتبقى 1700 درهم اللي هي 34 الف ريال اللي هي 1700 درهم. ثمن جد مناسب. فوالا غندوز نوريكم هاد لاشين بهاد لا بتيت بابيون. فوالا البنات شوفوا معايا كتجي حتى هي زوينه بزاف في الفيسا كتبقى 1700 درهم اللي هي 1700 درهم ولا 36 الف ريال. هذا هو الثمن ديال هاد السنيسله. فريمون اختي كم ثمن الخاتم ندير ليكي اسود. جو بونس كتهضر لي طالبات العلم الشرعي كنظن كتهضري لي اختي على هاد لاباك. هذا ماشي نوار هذا بلو زرق وهذا اونسومبل كما كتشوفوا فيه هنايا الحلقات. شكرا. فوالا كيف ما كتشوفوا كاينه السلسله لاشين بوندونتيف الخاتم وحتى الحلقات فهما بثلاثه يعني لونسومبل كامل كيدير 5800 درهم 5800 درهم اللي هي 1600 درهم. بغيت سلسله ماجيك بوب. مرحبا خويا كاينين سنيسلات كاينه هذه اللي انا لابسه دابا ديال الحصيره و بزيم كتبقى ب 160 الف ريال اللي هي 8300 درهم 8300 درهم. هذا هو الثمن ديالها. فين عندكم المحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حي النرجس طريق صفرو في مدينه فاس. فوالا غنوريكم دغيا البنات واحد فين هذا المحل بغيت السلسله للمدام. مرحبا موجودين سنيسلات كيف قلت لك اخويا. كاينه هذه اللي انا لابسه هنايا كتبقى بمليون بلوتو ب 8300 درهم هي 160 الف ريال. هاد السلسله اللي انا لابسه هنا ديال الحصيره ثمن جد مناسب. فوالا غنوريكم البنات دغيا هاد لي غورميت. فوالا شوفوا معايا كيجيو زوينين بزاف والثمن ديالهم جد مناسب.
البنات ما تنساوش الشويسو اون اورو. وي راه كنقول لكم لي بري اوسي حتى بلورو بالدرهم بالريال باش ما بغيتش. نوبليي با لي باغ شوفاليي فيش براكشي ما نسيتش راني مازال مفكره. انا غادي نكمل لي بغاسلي وان شاء الله يكون خير. شاوي سو وي راني كنقول لكم لي بري اون اورو غير ما تقلقوش غير سمعوا مزيان. بالنسبه للناس اللي ما مابونينش عندنا في لاباج يدخلوا يتابوناو في بيجو ريهام باش اون فوا نكونوا نديروا اللايف ولا شي حاجه طلع لكم نوتيفيكاسيون بلي درنا اللايف وتشوفوا معنا لي زارتيكل و دي فوا كيكونوا الميزات زوينين بزاف. فوالا كيف قلت لكم هانتوما شوفوا معايا هاد لا غورميت الثمن ديالها جد مناسب كتبقى ب 4900 درهم 4900 درهم اللي هي 490 اورو اللي هي 490 اورو ولا 86 الف ريال. فوالا هذا هو الثمن ديال هاد لا غورميت اللي انا لابسه هنايا. فوالا البنات فريمون زوينه بزاف والثمن ديالها جد مناسب. فوالا شوفوا معايا ثمن جد مناسب كتبقى ب 4900 درهم 4900 درهم. طوانق ديال البنات بالسلسله ديالهم ماجيك بوب. مرحبا خويا كاينين هادو اللي انا دايره دابا شوف معايا هاد لونسومبل هانسا كاينين هادو حلقات وهذه هي السنسله ديالهم وفيهم حتى الخاتم. هاد لونسومبل كامل كيبقى ب 116 الف ريال هي 5800 درهم 5800 درهم اللي هي 116 الف ريال. فوالا هذا هو الثمن ديال هاد لاباك بلوتو ديال هاد لونسومبل كامل. غندوز نوريكم هاد لا غورميت هذه وحده اخرى ماشي بحال اللي قبل. فوالا شوفوا معايا ساليت السلسله كاملين صافي. كيف قلت لكم البنات كاينه هاد لا غورميت كتبقى ب 5000 درهم اللي هي 100 الف ريال. فوالا 5000 درهم واللي هي ماشي غلطه. لا هذيك ديال هذه وهذه مع هذه مع هذه 86. سمحوا لي عافاكم هذه دايره 4900 درهم بحال الثمن اللي قبل منها اللي هو 86 الف ريال. فوالا كيف ما كتشوفوا نقرب لكم لاكام باش تشوفوا مزيان لي موتيف اللي فيها. كاينه هذه هنا كاينه لانفيني. فوالا هاد لي دو كور. فوالا الثمن جد مناسب فكتبقى ب 4900 درهم 4900 درهم. les trois bracelets اللي في يدك droite merci. وداد سي اش اف حبيبتي هاد لي 3 bracelets 20 كليف كيبقاو ب 18500 درهم 8500 درهم اللي هي 1,170,000 ريال واللي هي 1850 درهم اللي هي 1850 درهم. ماجيك بوب يعني اخر ثمن وي حيت فريمون لي بري راهم جد مناسبين. نورينا غتكون فاتي فيروز حبيبتي فاتي ماركه ديال الذهب بيان سور. هادي السلعه ديال غافينيتي والناس اللي متبعينا راهم عارفين لا كاليتي ديال لي زارتيكل اللي كنبيعو والحمد لله دائما الناس كيشكروا السلعه ديالنا. فوالا غندوز نوريكم البنات هاد لا غورميت حتى هي غليظه وثقيله فريمون زوينه بزاف. نقرب لكم لاكام باش تشوفوا مزيان. فوالا شوفوا معايا الثمن ديالها كتبقى ب 5000 درهم. هذه هي مولات 5000 درهم اللي هي 100000 ريال بليتو 5000 درهم واللي هي 500 اورو. ثمن جد مناسب. نجبو بشحال الخاتم كبير اللي دايره حبيبتي. هذا كيبقى ب 3500 درهم 3500 درهم اللي هي 70000 ريال. هذا الخاتم اللي لابسه هنا في البلو سيال كيبقى ب 8000 بلوتو ب 3500 درهم اللي هي 70000 ريال 3500 درهم او بيان 350 اورو. فوالا ام علي كوش حبيبتي. كيف قلت لكم الثمن ديال هذا الخاتم اللي انا لابسه هنا في البلو سيل كيبقى ب 3500 درهم 3500 درهم. فين عندكم المحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حين نرجس تقصفرو في مدينه فاس ولكن كنديرو لا ليفريزون جميع المدن المغربيه. علاء الدين الهروي و سي با كومون لو نون ديالك خويا. لادريس غادي تلقاها عندنا في لاباج وانا غنولي نقولها لكم دابا. المحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حين نرجس طريق صفرو في مدينه
فاس، ولكن كنديروا لا ليفريزون لجميع المدن المغربيه من طنجه حتى للقويره. ديال الجواز لادغيس راه ولات شي حاجه وعرفتي اش غدير قول عندي لاباج وانا Les نصيفطهم prix لك sont اخويا très في élevés. أمي أغلى شيء. Non, les prix est عندي raisonnable. الواتساب. قول عندي Vraiment حيت السلعة فهاد كاليتي زوينة بزاف، يعني ماشي داكشي اللي كتعرفوا ماشي ديال دابا أن نصيفطهم لك. تاخد شي لارتيكل خويا. يمشي الخاتم يعواج ولا سنسلة تقطع ولا شي حاجة، شوية كتاخد شي خدام. حاجة ديال ديما. فوالا سلام. أنا في ألمانيا إلا شي صيفط ساعة لك كون واش صيفطهم تقدري لك. تصيفط ليا شي سنسلة زوينة خبرني يلا عافاك هانية، اي غيدخل عندي تحفه الواتساب خويا او وصيفط بيان لي اختي ما عرفتش شكون مول البروفيل ما كنديروش لا ليفريزون لبرا المغرب يعني الا كان شي واحد عندك هنايا في يلا المغرب صافي، مرحبا. من لا فامي نقدروا نصيفطوا ليه الحاجه اللي بغيتيها اللي عنده، ولكن برا المغرب نو ما كنديروش. سوي ديزولي. هلو ماي دير سيستر. هلو زكريا جود ايفينينغ ثانك يو. واش يمكن نجيب دماج ونبدل ونزيد ناخذ نمشي سنسله ماجيك بوب؟ مرحبا الله عاودي مرحبا. المحل ديالنا مفتوح لاي واحد فوق ما بغيتو. جاو معاك خويت ما ديتي غزاله. ميرسي بوكو لي اختكم، ميرسي على لي كومونتير زوينين. شي خاتم ديال الخطوبه حمزه باريش خويا. ها انت شوف هذا الخاتم اللي انا لابسه هنايا كيبقى ب 56,000 ريال اللي هي 2800 درهم 2800 درهم، او بيان 280 اورو اللي هي 280 اورو، ولا 2800 درهم ولا 56,000 ريال. هذا هو الثمن ديال هذا الخاتم اللي انا لابسه. Nous allons vers l'Italie. De Gadir Dora ou bien Doha, non, ما كنديروش لا ليفريزون l'Italie ou bien lors du Maroc كنديرو غير لي فيل دو ماروك. شي واحد في عائلتك ساكن هنايا في المغرب نصيفطوا ليه داكشي اللي بغيتي وابري ديك الساعه يصيفطوهم ليك ou bien اللي عندك. دارلي كلو سعيده فهداري. ما فهمتش الكومونتير ديالك حبيبتي، ممكن تعاودي ماجيك فوالا سي فو بلي. راني كنسين كوثر العالمي 3 دي خاتم غورميت وسلسله جو بونس يكونوا 3 دي كاينش خاتم الغورميت والسلسله. اختي كوثر دوزي لاباج ديالنا فيسبوك بيجو ريهام تما غادي تلقاي لي فوتو، ولا دوزي عندنا بريفي صيفطي لنا ميساج في واتساب في الرقم كي ايبانغلي في لي كومونتير تما نصيفطوا ليك التصويره افيك لو بري ديالها. ديال فوالا غندوز نوريكم واحد الكومونت بلوتو واحد الكومونتير. انا صافي السلام عليكم بني ملال. مرحبا بالناس ديال بني ملال، مرحبا بكاع الناس اللي جداد معنا في اللايف. بون باش يبقى يوصلكم دائما اللايف. خلينا نكمل صافي مشى الحال صافي ندير غير عندي. يلا صافي السلام. شوف بغاسلي كاينين هادو ديال هذيك داكور هادي ديال هادي كاينين سعيده فهداري. كاينين هادو اللي انا لابسه هنايا ثلاثه كيبقاو 18,500 درهم اللي هي 1,170,000 ريال. وكاين هذا ديال الجاكوار بلا شك راكم كتعرفوا الجاكوار زوين بزاف وثقيل وتري طوندونس، هو اللي خارج هذا العام في طوندونس كيبقى ب 104,000 ريال. هذا الكورميت اللي هي 5200 درهم 5200 درهم. ما عندي ما نتسالك حافظه الدروس. سلام. نشوف براسلي سلام صافا. شحال البراسلي اللي دايره اختي ايوب حبيبتي. هاد لي 3 براسلي اللي انا دايره هنا كيبقاو بثلاثه بهم 1,170,000 ريال، ولكن واحد كيبقى ب 6500 درهم 5500 درهم. فوالا سلام كلاز عندكم نقرا سي فيلا كريم. وي خويا كاينه نقرا راه النمره ديالنا ايبانغلي في لي كومونتير، تقدر تصيفط لينا ميساج و نصيفطوا لك دي فوتو افيك لي بري، ولا الا كنتي في مدينه فاس فمرحبا بك عندنا في المحل. حبيبه بشحال كيديروا لي زونسومبل يكونوا خفيفين ما عامرينش بزاف، بوكل بلوس شين بلوس غورميت وبغاسلي خفيف. نهيله التاويل حبيبتي شوفي انا دايره هاد لونسومبل دابا تري شيك وخفيف بزاف كيف ما كتشوفي معايا في اون بلو روا كيجي غزال بزاف البنات. وها نتوما شوفوا معايا هنا لاشين بوندونتيف لي بوكل دوغاي و لا باغ كيف ما كتشوفوا معايا. ثمن جد
مناسب وكيبقاو لونسومبل كامل ب 5800 درهم 5800 درهم اللي هي 116000 ريال 116000 ريال اللي هي 5800 درهم. الخوات من الزواج راني سولت المدام قالت لي باغيه تبدل الدماج ديالها. ماجيك بوب مرحبا خويا مرحبا بك. نساو المدام المحل محلكم الا بغيتو تبدلوا شي حاجه بك بليزير مرحبا. شحال الثمن ديال السلسله اللي لابساها شيماء مو حبيبتي؟ هذه اللي انا لابسه هنايا ديال الحصيره وفيها البزين تري طوندونس وهي اللي كاينه دابا كتبقى ب 8300 درهم 8300 درهم اللي هي 160000 ريال واللي هي 160000 ريال كيف قلت لكم هي 8300 درهم. شحال الثمن ديالها؟ سولت المدام وريني الخوات نتزوج سيتافي. مريم عالمي حبيبتي كاين هاد لاباك اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 56000 ريال اللي هي 2800 درهم 2800 درهم فوالا. وكاينين دوطخ باك غير نساليو لو لايف راه غيكون اونغيستري في لاباج ديالنا فيسبوك بيجو ريهام تقدروا تدخلوا تماك تعاودوا تشوفوا اللايف اولا تشوفوا لي فوتو راه حنا حاطين تما لي فوتو افيك لي بري. بون بالنسبه للناس اللي اول مره كيشوفوا معنا اللايف ولا كيطلعوا معنا دخلوا تابونوا عندنا في لاباج فيسبوك فيجو ريهام باش غير نطلعوا لايف توصلكم نوتيفيكاسيون بلي حنا طلعنا لايف. فوالا شوفوا معايا هادي فريمون زوينه بزاف ثقيله ولا شين ديالها لي شين ديالها اونشيني زعما مزيان صحاح. وشوفوا معايا غير السداده كي دايره البنات فريمون شي حاجه نقيه بزاف وما تخافوش لا تقطع لا والو. الثمن ديالها كتبقى ب 152000 ريال اللي هي 7600 درهم 7600 درهم واللي هي 760 اورو 760 اورو ولا 7600 درهم ولا 152000 ريال. فوالا هذا هو الثمن ديال هاد لا غورميت. فوالا نعطي ليا العنوان. بون حنا كنتواجدوا في شارع الوفاء حي نرجس طريق صفرو في مدينه فاس وكنديروا لا ليفرزون لجميع المدن المغربيه. سينو كنتيو كتسكنوا في مدينه فاس يكفي انكم تصيفطوا لينا ميساج بريفي على رقم تالي 0661 72 24 79 ونصيفطوا لكم لوكاليزاسيون باش تجيو حتى لعندنا المحل. سلام زين هذيك الحلقات شحال الثمن ديالهم؟ سهيله تزنيس حبيبتي هذا اونصومبل اللي كتشوفوا معايا فيه لي بوكل دوغاي لا شين بوندونتيف كيف ما كتشوفوا افيك لا باغ ديالها. فهاد لونصومبل كامل كيبقى ب 5800 درهم او بيان 580 اورو اللي هي 580 اورو ولا 5800 درهم اللي هي 116000 ريال. فوالا هذا هو الثمن ديال لونصومبل كامل. سلام زين هذيك فوالا بركه ولكن كتخلي تخرجي في وي والله الا غير اسمحوا لي. فوالا والله ما خيس الجبال شحال كتوصلوا الفتاه المجنونه حبيبتي كنديروا لا ليفريزون غراتويتمون كنديروا لا ليفريزون لجميع المدن المغربيه فابور يعني هذا كان بتيت جيست بيان ان بتيت كادو من المحل لي كليون ديالو. ف لا ليفريزون كيفاش كتم باغ امانه كتوصلك لارتيكل اللي يعجبك حتى لعندك. فوالا من ايطاليا انا اول مره معكم. كاميليا بناني مرحبا بك حبيبتي مرحبا بالناس ديال ايطاليا وبالجاليه المغربيه المقيمه في الديار الفرنسيه والايطاليه وكذلك الاسبانيه. شحال فيه من غرام سفيان؟ بالنسبه للغرامات وهذاك الشيء حابه لو انكم تلقاو دوزو بريفي تما باش نقولوا لكم الغرام ما غاديش نسالي. فوالا نعطي لينا العنوان فين كاين كيف قلت لكم تصيفطوا لينا ميساج في واتساب تما نصيفطوا لكم لوكاليزاسيون ديال المحل. مثلا غورميت بانانا فاطمه الشريف حبيبتي دخلي لاباج ديالنا فيسبوك هي ايبانغلي في لي كومونتير بيجو ريهام تما غادي تلقاي بزاف ديال لي فوتو افيك لي بري ديالهم حيت فريمون دابا ساليت لي زارتيكل ديال هاد النهار راني غير كنبغي نقرا كاع لي كومونتير باش ما يبقاش فيكم الحال. خاوله اللي بغيتي. فوالا اختي بصح نصحيني شري باغ اي اون شين ميرسي باش تنصحيني. ياسين بوسعيد خويا كاينين بزاف ديال لي زارتيكل ما عرفتش بالضبط شنو بغيتي ولكن على حسب لو بري اللي انت بغيتيه. ما طاحش شحال مرينا خاتم خطوبه اللي دايره ايوب. كاين هذا اللي انا لابسه هنايا كيف ما كتشوف معايا كيبقى ب 56000 ريال. فوالا ثمن جد مناسب ليا 2800 درهم. فوالا ضروري
عندهم فنه هذا الشيء اللي ما بغيناش. هند الشهب البنات سلعه عندهم فنه. انا سقلي زرت المحل. مرحبا بك حبيبتي. فريمون هاد لي كومونتير زوينين كيشرفونا. هادشي علاش دائما كيف كنقول لكم كنديروا الجوده ماشي. ياسمين مرحبا بك. جو بو فوار لا باغ افيك لونسومبل سي تو بلي. وي فوالا هانتوما شوفوا معايا كاين هاد لا باغ مع لي بوكل دوغاي ديالو ولا شين بوندونتيف كيف ما كتشوفوا. اوسي لا باغ دو مارياج ها هو الا كنتي كتهضر عليه. تبارك الله عليك اختي ربي يخليك خويا ياسين. ميرسي بوكو اختي الكورميت د العنق تنقي في العرائس مريرت حبيبتي. هادي بركه الخمسه هادي انا خصني نعرف هاد لاشين اللي انا لابسه هنايا كيف ما كتشوفوا معايا زوينه بزاف و لو بري ديالها مشى ما بقيتش عاقله عليه. بغيت هذيك الكورميت الاخيره واش موجوده. اسماء عبدو مرحبا حبيبتي. قاعد الا باقا عاقله عليها كي دايره دوزي بريفي صيفط لينا ميساج تما وتما نهضروا حيت فريمون اللايف خاصني نساليه. دابا فين كاين اختي عندكم المحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حين نرجس تاكس في مدينه فاس. دخلوا لاباج فيسبوك ديالنا كي بانغلي في كومونتير غادي تلقاو لادريس نيميرو التليفون لي فوتو بزاف ديال لي زارتيكل كاع داكشي اللي بغيتو. فين كاين انا من ايطاليا بغيت سنيسلاس خريجتات بوحدو 200 اورو دونك 2000 درهم. دعاء ناجي حبيبتي دخلي لاباج ديالنا فيسبوك وغادي تلقاي كاع داكشي اللي بغيتي تسماك. لو كانت تتكلمي العربيه ولا الامازيغيه احسن لك بالقرون. سليماني رفيق الوطنيه وعامل من الدرهم مخلفات الجاي. ولماذا كل هذا الكلام وعلاش هادشي كامل زعما ضروري تدخل فيه المعيور وداكشي والمخلفات والجهل وهذا. حيت ديجا كنتي في قمه الرقي ما كنتيش غتكتب هاد لي كومونتير هذا. وحنا كنهضروا بالعربيه فرونسي حيت حنايا ماشي دوله اللي هي المهم بلا ما ندخلوا في هذاك النقاشات. يستحسن انك تخرج السوق العيالات. يلا ميرسي بوكو بور فوتر اتونسيون. شكرا بزاف لكم المتتبعين ديالنا اللي دائما اوفياء لينا. كنضرب لكم موعد ان شاء الله ما عرفتش فوقاش ولكن ان شاء الله لايف جديد مع دي زارتيكل جداد كما ولفناكم. ما تنساوش تدخلوا تابونوا عندنا في لاباج ديالنا فيسبوك بيجو ريهام. واللي عجباتو شي حاجه ولا بغى شي حاجه يصيفط لينا في الرقم التالي 0661 72 24 79. هذا هو الرقم ديالنا. بون كانت معكم رحاب مجوهرات ريهام. السلام عليكم ونتمنى يكونوا عجبوكم